سكينة، hi. قلتي لينا هاد النهار خليتيني. سكينة، كنتمنى تكوني تسمعيني ولا يسمعوني les amis كاملين اللي في ال live. الصوت واضح؟ كيسمعوا. الصوت واضح؟ اه، الصوت شوية كتسوق. لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ Oh, حميد فتحي، thank you so much. Thank you so much. Merci les amis، merci. كتسمعيني ياك؟ الصوت واضح ياك؟ Les amis، الله يكبر. Jeffree Star made 1 million in 19 hours. TikTok Citizen Corporation. Ils comprennent pas ça, ils comprennent pas. Mais je t'inviterai. هادي من طرف داك خي هاد خونا هذا اللي تذكر عليه. شوفوا شنو قالت ليا. شتي باقي كنصيفط ليا هادشي ديال التحريض وديال ما عرف شنو. واش باقي كنت كتهضر على بلاد خاصو القمع وزعما راكي خلينا محترمين كاسو كاين، الله يرحم بها الوالدين. ما بقيتش تخور الله يرضي عليك في السوشيال ميديا. انت اكثر وحده واكله في حقوقك وتطلع تتخربقي على بنادم وتتخري عليه بهذيك الهضرة، انا وكذا انا وكذا. حنا كاملين صاحبتي عارفين باغا تدبري على راسك، باغا غديري سميتو. فاش صيفط ليا التخربيق هذاك، توقفي مع الشعب مرحبا، تيصيفطوا لك السبوع، تيصيفطوا لك داكشي، وقفي وقفي معاهم. ما كنتيش توقفي معاهم، ما تهضريش مع حتى شي واحد وتدبري على راسك في جهة اخرى. هادي صانعة محتوى تاهي قالت لك بقى فيها الحال، علاش انا كيصيفطوا لي السبوعه في تيك توك؟ يعني هي ما عندهاش محتوى. ماشي صانعات محتوى هادو اختي سكينه، ويا ريت يا ريت يعني. وبلاتي نكمل لك، باش نكمل لك les audios، بلاتي باش تسمع l'histoire، l'affaire كيفاش دايره. يعني كيجيها الغيره، علاش عندي دائمين وعندي الناس كيكبسوا ليا. وداك الدري اللي هضر عليك استاذه، راه من حقه، راه ما قال حتى شي حاجه، كيجاوب. وماشي غير هو، كل ما هضرش هو غنهضر انا، لانه لا يعقل انت كتهضري في بنادم وكتشهري في بنادم وكتدخلي في بنادم وكتطلعي على ظهر بنادم وما باغاش بنادم يهضر عليك. شنو انت زعما مالك ولا كيفاش؟ راه ما حتى شي معنى هادشي اللي كدير لاله سكينه. سمعتي اش كتقول؟ تخيروا الجواب. بلاتي بلاتي، قالت لك انا كنشهر بنادم. انا عمرني ما شهرت بشي مؤثر ولا بشي واحد. هي اللي داخله عندي كتقول لي هاد الهضرة. قالت لك انا كندبر على راسي في السوشيال ميديا. نهار اللي دخلت السوشيال ميديا شنو قلت لكم؟ قلت لكم انا داخله نخدم على راسي لان الشركات ديالي واقفين وعندي saisie. وهي اول وحده، اكثر وحده عارفه هادشي، لانها قرات وطلعت على الوثائق ودارت عليا فيديو دخلت به الصرف صحيح. مشى عندها الطليق خلصه باش تحيدو من اليوتيوب، وفي التالي قالت لك ندمات حيت مشات مع هاد خونا هذا اللي كتعرفوا انت. ما حتى معنى انك انت تهضري هذه وتشهري بنادم وانت عارفه شنو هو اكثر واحد شهرتي وفاش دعكتش بديتي غير تسطاي. ودابا فاش بنادم كيهضر وصافي تشهرتي، بغيتي واحد، ماشي زعما ملاك ولا انسان مقدسة ولا شي حاجه. هذاك الشيء اللي كتقولي راه يستاهل ان بنادم يكريتيك عليه، sinon ما كنتيش اصلا ديري داك ال content اللي انت كديري. Donc طلع بالشهره، تقبلي الانتقادات، ما حيت بنادم ما كيخسرش معاك الهضره، كيهضر باحترام وكيجاوب. ما تكونيش ضعيف الشخصيه، ما كنكونوش قويين شخصية بحال كنهضروا شوية ديال ال français وكنخلطوا شوية ديال الفصول والمادة والدستور. حرية التعبير كنعبروا عليها باي طريقه بغيناها. عرفتي انت راك جهلتي وانا جهلتيني بهذا التخاور هذا، لانه عرفتي ملي انا كنشوف داك التخاور اللي كديري، راه ما يمكنش الانسان يعتقل هو ويقول هذا بنادم اللي كيهضر بهذه الطريقة بعقله. هذوك جوج ديال المؤثرات اللي فاش جاو وهضروا قالوا لي حيدي الصورة ديالك، خريتي عليهم، طلعتي ما خليتي ما شهرتي فيهم. علاش لا؟ ماشي القانون كيمنع على انك تبارطاجي ال conversation perso ديال شي واحد وانت درتيها؟ هذوك اكثر وحدين لو منك وما هضروش. دبر راسك شنو واقع بيناتكم. ومع ذلك ضربوا الطم باش انت دابا كتهزي بوحدك في اكثر وقيته الناس محتاجين لك فيها. ونموت انا مع الشعب، الله يجعلني ما شنو وقع ليا، وانت تجي تبقى تقولي لا وانا مع هذا وانا مع هذا. Donc انت انسان اللي يستحق داكشي اللي واقع. هذه واحدة شخصيه، هذه خيتنا كتقول عليا انني انا كنقول لهم انا مع القمع. انا نهار الاول، اول مرة عمرني ما بدلت الهضرة ديالي. Sur اول مؤثرة في المغرب وافتخر، خرجت في داك الشيء ديال المظاهرات وقلت لهم لا للمظاهرات السلمية لان فيها فصل وفيها الدستور. قالت لك انا كنخلص شوية فرنساوي وعربية في الدستور، طبعا حيت قارية عليها. هي اصلا ما واخداش حتى الشهادة ديال journaliste، عندها ديبلوم في داكشي ماش كانت قالت لي ديالاش، وتعلمات في ميدرا. فينا طريقه الجواب ديالها بعصبيه. عصبيه، وانتي شكون نتيا في تيك توك وانتي شكون؟ جات الغيرة مني. قلت لها جي طلعي معايا live نتواجهوا، قالت لي لا انا ما انا غادي نقول لهم هذا المنبر، انا نقول لهم هذا المنبر يكفينا يكفينا هاد المؤثرين ديال الله يحسن. عليا مع داك خينا هذاك اللي دويتي عليه بلا ما نقول سميتو. Voilà voilà، شوف هما بحال واحد des lobbies تيكونوا مزوين. يكفينا يكفينا خوتي، راه عيينا عيينا من هاد المؤثرين ديال الله يحسن العوان، مؤثرين ديال واحد جوج تايلاند، واحد جوج تركيا، واحد جوج. سيروا عطونا اتساع، صافي on en a marre. الله يجعل البركه. وصل le stade الناس يوعاو. انا كنوصل الخطاب ديالي لهاد الاصدقاء ديال سكينة والعقول. الرئيس فيها فصل. لا، دابا حيت انا معاها في المحكمة ما غاديش نتنازل على حقي. والمحامي مشي طرطق، مشي طرطق، شوفي مشي طرطق. لان قالت لك انا بقى في الحال. الا كنتو كتبيعوا راسكم، انا ديكلاري عليها من هنا. قاده بالدواء ديال التشهير مع طليقي. الا كنتو كتبيعوا راسكم ما رخيص باش تهضروا غير باش تحكا ترضيو الشعب، الشعب راه تبارك الله راه واعي، وتبارك الله الناس بدات كتوعى، اللهم لك الحمد. وتحية للعقول الراقية بعدا اللي في هذا ال live هذا. اسمع اسمع. كنحييهم. اسمعوا باش جاوبتها، اسمعوا باش جاوبتها، انا ما سمعتش عطينا. كلشي اللي قلت. استاذة، واش بعقلك ولا راك ماشي بعقلك وراك من طرف الطليق؟ هادشي اللي بان ليا انا. السيد حرف واحد المقطع، خرجوا من السياق ديالو، كينشر مغالطات، كيقول انا ضد الحكومة ديال محمد السادس وانت كتأيديه، كيقول انا مع التظاهرات والمظاهرات ونشر الرذيله، وكيقول انا، وكيحرف الهضرة ديالي لان كنقول لا للفتنه، واللي بغى يشارك يشارك في العمل السياسي ويشارك في الجمعيات، واللي بغى يتحاسب يتحاسب مع الناس اللي صوت عليهم في البرلمان، اللي كيمثلوا الشعب، اللي كيمثلوه، باش يتحاسب معاهم. حنا ما بغيناش ربيع عربي ثاني. لا، الا كنتي انت باغية ربيع عربي ثاني، فشوفي الدولة اللي غتحاسب معاك، شوفي حتى انت واش غادي سوف يتم قمعك على السوشيال ميديا او لا. انت بصفتك مؤثرة ما عندكش الحق انك لا تدافعي لا عليه ولا لا الناس اللي كينشروا الفتنة في المجتمع وكيحرضوا الشباب على انهم يخرجوا يديروا مظاهرات بدون تصريح صريح. وال live ديالي الا ما تبعتيهش كاملة فانت غادي دوزي à côté de la plaque وما غتفهمي في الذي بعث في الهضرة اللي كنقول. يا اما غتاخذوا الهضرة ديالي كامله، واما ما طاكينيش انا، الله يرحم باك، وتقولي لي بانني قلت لك شي حاجه. يكفيك انك تخلعتي وحذفتي الحلقة ديالي في اليوتيوب. donc انا ماشي تجي تقولي لي كيلوحوا لك السبوعه وانت براسك كتسترزقي الله بالسوشيال ميديا وبال AdSense، لان انا لقيت واحد la façon pour exister في les réseaux sociaux، تجي وتضربيني فيها، فلا اقبل. الا بغيتي الشكاية نخلطك انت وياه فيها، ما عندناش مشكل. ولكن الحمد لله je sais que كاين القانون في البلاد، و je sais que حقي انا باقي غادي ناخذو، وراني باقا في المحاكم، وما ضاع حق وراءه طالب. واللي بغى شي حق راه كيمشي ب la voie légale و le recours juridique وكياخذوا، كيف ما دايرة حتى انا دابا، وكيف ما راني غارقة بالدعاوي. ولكن je sais que غادي نربح في اخر المطاف، لان ما كنطالبوش بالحق غير شفهيا وفمامه، كنطالبوا بحقنا كتابيا، وكنمشيو la voie légale وكنمشيو للمحاكم وكنحاسبوا. الا عندك شي سياسيين كيمثلوك ولا عندك برلمانيين فوتيتي عليهم، سيري تحاسبي معاهم مباشره، ما تجيش تحاسبي معايا انا، الله يرحم باك. انا ماشي برلمانية ديالك ولا ديالو اللي غادي يجي يحاسبني على يعني تدهور قطاع الصحة ولا قطاع التعليم، لأن كنشوفوا على الورق وفي الإحصائيات ديال Haut Commissariat au Plan كنشوفوهم بأنهم كيتحسنوا عام على عام. ما كنقولوش حنايا on est le meilleur pays du monde، ولكن حنايا في تحسن. والشعب إلى أراد التغيير فماشي بالغوات في الشوارع وبالفتنه والشباب خارج يدير المظاهرات. الا بغى التغيير، خاص التغيير كيبدا من العقلية ديالو، وكيبدا كتابيا، وكيبدا في الانخراط ديالو في العمل الجمعوي وفي السياسي د بلادو، وكيشارك في الحوارات السياسيه، وكيكون فاعل التغيير في المجتمع ديالو، كيف ما راني تندير كتابيا، وكيف ما راني بديت كندير التغيير كتابيا لتغيير قانون الاسرة ولتغيير القانون ديال المدونات، لمدونات الاسرة من الاحسن. ولكن كنديروا بالقوانين الاساسيه، لان الحق في الاضراب كيكون راه منظم بظهير ملكي شريف. ولا انت يا لاله كتضربي في الملكية وكتضربي في الحكومة اللي ديال سيدنا الله ينصرو، اللي الشعب اصلا صوت عليها، فانا ما كنعرفك ما كتعرفيني. وثانيا، اللي بغى يدير شي مظاهره كيخص يكون داكشي عنده تصريح ويكون عنده رخصه وعادي يخرج مقنن، ماشي نديروا الفوضى والفتنة في الشارع وتقولوا لا حنايا راه سلميين. لا اختي، لا لا لا، حنايا خصنا الملف ديالنا يبقى نظيف. المغرب غادي يستقبل كاس العالم في 2030، فلا داعي اننا نكونوا مع دوك البلدان اللي كنشوفوا فيها، اللي كيتزعزعوا فيها الاستقرار الشارع العربي ديالهم. حنا ما بغيناش الربيع العربي ثاني يعاود يتكرر لينا، ما بغيناش une génération Gen Z بحال mouvement ديال 20 فبراير يعاود يتكرر. الا كنتي ما قاريش السياسة في بلادك، سيري عاودي قرايها. ولكن انت كمؤثره ما محقكش انك تنشري الفتنة والرذيله بحال داك الشخص اللي طاغاني، وراني غندير عليه live خصيصا اليوم عليك وعليه، وترقب الرد، واني لكم بالمرصاد. والمحاكم بيناتنا، انا طالعه طالعه عليهم، ما خاسرة نزيد عليكم classeur جديد. سمعتي كيفاش جاوب؟ تعلموا الاصل ذنبكم، تعلموا فن الرد بعدا اول حاجه. وانا نقول لكم اصل ذنبكم، لان ترجعوا الاصول ديالكم لوالديكم وتعرفوا التربية كي دايرة. غير سيري قراي القانون وقراي الدستور وتعرفي. سيروا قراو، سيروا قراو. انك تقولي للشعب خرجوا نوضوا عبروا على باركوا ما تستحمروا الناس، باركوا ما تستحمروا الناس. كتبيعيهم العجل، هذوك الفقراء وداك الشعب اللي كينوض يغوت حيت انت راه كتهضر سكينه، كتخاطب فقراء اللي في عقلهم، اربعة المكلخين يا اربعة المجمكين. عيينا من اللايفات ديالكم، طلعوا لنا في راسنا، c'est bon، وصل الحد، c'est bon. هذه بس. كاين واحد السيدة مؤثرة كتاثر بواحد ال côté positif، خليونا الله يخليكم. اول مرة غنسمع معكم هاد les audios ديالها، عمري ما سمعتهم. انا غنسمعكم شنو عاود جاوباتني. غير هذه ديال نشاركك معاهم كدل على القمع اللي انت اصلا كيبان فيه والعقلية ديالك. والا حيدت الحلقة في الاول اكراها مني باش انني نتفادى المشاكل، مع العلم انني كنت سمعت شنو كنت كنقول عليك وشنو كنت مستعدة ندير عليك، وعلاش اصلا حيدت الحلقة اللي ما نقدرش نقولها باش نحميك انت من داكشي اللي كان خاصني نقولو عليك. تما كنتي غادي تعرفي الاي درجه معاك زوينة استاذه، ولكن انت ما تستحقي ولو شوية شي، ولو انه ما كانش بزاف عليا واحد ما طلبتش انني نحيد هذيك الحلقة بداكشي اللي كنت كنشوف كتقولي وكيفاش كتعاملي مع بنادم. كنت غادي نحيدو لانني انا براسي ما كاينش حتى شي واحد بزاف عليا شي حاجه. ونزيد واحد الحاجة اخرى اللي كتقولي لي الجمعيات، وقيلا انت كتشوفي داكشي غير من الفوق، فهمتي؟ كتشوفي داكشي غير من الفوق. اش من جمعيات؟ جمعيات ديال الاساتذة ولا ديال الطلبة والنقابات والتنسيقيات اللي دغيا دغيا كيقلبوهم جوج ديال الحكومه، كيديروا معاها اجتماع وكيضحكوا عليهم، تيخليوهم كيتفقسوا البرلمان. شكون هما البرلمانيين هادو اللي غادي يدافعوا علينا؟ لانه على ما يبدو انك ما تبقاش المشهد السياسي، ما كتشوفيش شنو طاري. الا قلتي انت ما باغاش تخسر مع اخر المشكل انك شاري صاك من مرتو ما نكملهاش ليه، هذا كيبقى الشغل ديالك انت، ماشي غتطلعي بالضبط في الوطنية ديالي وتقولي لي. اسمع، مسكينه قالت لك انا حيت دايرة هادشي لو الصاك ديال اخنوش. دابا دخلت عليك بالله، انا راني واقفة على 3 المليون ديال الصاك ديال مدام اخنوش، ولا حياتي واقفة عليها. داكشي علاش انا بدلت. انا قارية دكتوراه وعندي spécialité en sciences politiques. غنبدل القناعات السياسية ديالي على الصاك ب 3 المليون؟ دخلت عليك بالله الحجوجي وقالت لك هي اللي ما فاهمه والو في المشهد السياسي، وهي اللي ما قارياش، وهي اللي ما واعياش، وكتجي كتسبني انا. شوف كتشوف المغالطات اللي كتمرر. ما بررتش واحد، لانه في الاول وفي الاخر مشيتي للمغرب في البلايص ديال سبيطار الدوله. ما كنظنش انك انت براسك غادي تمشي لسبيطار الدوله، حتى تكوني محاكمة مع الشعب وتكون راسك مقشره بانك تمشي تضربي تمام على راسك ومفاصله مع الواقع، تما نتقبل منك الهضره، ماشي. قالت لك انا ما عمرني ما مشيت لسبيطار الدولة ولا كنعرفو. يعني هي ما دوزاتش جزء من المعاناة ديالي اللي دزت منها عام وانا في سبيطار الدوله، ومشيت غرست ودني في سبيطار ديال الدولة بلا بنج بلا حتى شي حاجه. هي خصك حتى بنادم يكون مشق عادي تسمى ولد الشعب. فرحنا ولاد الشعب، اغنياء وفقراء وجميع الطبقات، فرحنا ولاد الشعب، وان كل واحد المشاكل ديالو كيفاش كي هذاك. ولا كنتي تيبقاو فيك هذوك فقراء، سير نوضي صدقي عليهم، نوضي ديري جمعيات بحال اللي كانت دايرة لاله سكينة بن جلون، نائبه رئيس الجمعية المغربية للسياسات العموميه، باش كنديروا قولا وفعلا، ماشي غير الهضرة والتاثير في السوشيال ميديا وتدفعي بنادم يخرج يدير المظاهرات وتنوضي الفتنة في بلادك وتكوني ضد النظام. انت سباط والطوموبيل غادا بها وجالسه انت كتحاسبي معنا حنايا باش تقولي لنا كضربوا في الملكيه، باغي نديروا. اش كتخوري يا استاذه؟ دخلنا لك والله. واش عايشه في شي عالم موازي؟ حيت هادشي اللي كيبان لي انك انت عايشه في واحد العالم موازي، وانك انت كتضربي على الحصة ديالك في الحكومة. باغا تطلعي البرلمان، باين هادشي اللي البرلمان، انت البرلمان وتحكي لهم جوج هضره وجالسه كتدخلي انا بنيت الملاعب، اذا انا ساهمت في بناء الدوله. ما ساهمتي في شي حاجه، درتي الخدمة ديالك وتخلصتي عليها. اما باش تقول لي غنزيد نشارك معاهم فاش ندير فيديوهات واجي شاركيني ونشوفوا تما فين غادي نوصلوا بهاد التهديدات الخاويه ديالك اللي ما كتخلع حتى الملا. اما راه كيف خسارة راك عايشه في واحد الديلولو، راه ما يمكنش. فيك شوية وعيشي معنا وهبطي عندنا. لا يعقل انك انت تهضري كيف ما بغيتي وتحلي فمك كيف ما بغيتي، وفاش اي واحد هذا كيدل اول حاجة وقبل كل شيء كيدل على ضعف الشخصية اللي انت عندك. ضعف الشخصيه، انا مريضه. الانسان بعقلها لدرجة ساعات كنهضر معاك نقول حيدي التصاور ديال بنادم، هضر معايا دوك ال influenceurs، هضر معايا باحترام وتقول واش بغيتي تحيدي هذاك الفيديو، وتقول واش بغيتي تحيدي التصوير ديالهم. بالعكس طالعه. By the way، هي كانت دارت عندنا واحد الفيديو ديال الطلاق، اغلى طلاق في المغرب، وحطات صوره ديال واحد les deux influenceurs، وانا بارطاجيتها. فدوك les deux influenceurs دخلوا كيهددوني، كيقولوا لي حيدي تصويرتنا غندعيو. قلت لهم لا، راه هي اللي بارطاجاتها بيناتكم. انا j'ai repartagé un truc اللي هي اصلا ريبارطاجاتو. شوف دابا كيفاش تدافع عليهم، alors que هما جاو كيهددوها à la base، وخافت منهم، قالت لي لا لا كنخاف منهم، عندهم محامون صحاح ودوك لاباس عليهم. لا مولاتي كتهضري عليهم وبغات تطلعي على ظهرهم وما قالوا حتى شي ما قالوه. وقلت لك سكينه، هذاك المشكل اللي بينك وبينهم الله يجازيك بالخير خليه، ماشي انا تحطي شي مشكل اللي انا عليه. ومع ذلك تجاهلتي كلشي، لانك انت واحد الانسان اللي كتشوفي غير داكشي اللي كيهمك وطز في بنادم وما كتسوقي حتى شي واحد. اما هادشي باش تقولي لي انا راه بزاف سميتها الوقاحة هذه. الوقاحة هي اللي فيها داخله عندي انا كتعايرني، انا ما هضرتش معايا. ولا ما خرجتي هضره كتقولي عاوتاني، كتقولي كنخلص الطلاق ديالي ياك، donc كتسنى ردة الفعل. قال لك تسناي ردة الفعل ديالها. نتوما الناس اللي متبعيني القدام، هذه عندها قناة في اليوتيوب كتسترزق بها الله، وبغات ديرني محتوى وكتسبني. هنا كنقولوا راه كاين واحد اللوبي ديال رباعة بني كليخ، نقولها ونعاودها، وحنا on en a marre هاد الزمر ديال هاد المؤثرين ديال الله يحسن العوان. كنقولها ونعاودها، الله يجعل البركه. وصلنا لواحد le stade final comme on dit، بغينا نشوف واحد الناس اللي عطاو un plus في السوشيال ميديا. بغى يعرف c'est qui يدخل عندي الانستغرام ديالي. بارطاجيت هادشي. لقيتو سكينة شوية غادي تفرقعكم. الجواب ديالي. بركه، غير الطريقة باش كتجاوبيها ولا اسمع. وانت اللي انا اللي غادي تسني الرد ديالي، لانك انت اللي هاجمتيني الاولى، وانت اللي جالسة كطاكيني وكتقولي لا ما طاكينيش وهذاك، وانت فرقع فرقع عمهم، فرقع عمهم، ما بين فرقع. المرارة مسيو بن فرقع عمهم المرارة، بين فرقع عمهم المراره. يا ريت يفهموا، يا ريت يفهموا ال concept ديال سكينه. كبير كنت موجوده. هما داروا عليا اليوم، داروا عليا زعما دوروها بيا، ما غيطلعش ال live، ما غيكونش الدعم، هو جا فرعكم من الاخر. والله يا اختي ما غادي يفوتك خوتك، انا كنقولها كنعاودها. والله العظيم عرفتي شنو؟ لا عزاء للحاقدين، برافو بان، لا عزاء للشامتين والحاقدين. ال live فيه دابا 3000 واحد كيتصنت. لا عزاء الحاقدين. سمع شنو جاوبتها. انا اللي غادي تسني الرد ديالي، لانك انت اللي هاجمتيني الاولى، وانت اللي جالسة كطاكيني وكتقولي لا ما طاكينيش وهذاك، وانت اللي خرجتي ضد الدولة وضد النظام، فالرد ديالي انا ما غاديش يكون غير اسمحي لي مزيان. نوضح واحد المعلومة سكينه، اسمحي لي قطعتك. شوفوا غير طريقه الرد ديال سكينة في les audios ديالها، هنا تشوفوا الفرق اخوتي، الله يرضي عليكم، تفضلوا. الا كنتي نتيا كتهضري على مرت اخنوش وهادشي هذا، راه السياسة كبيرة عليك الشريفه، فهمتيني؟ انا راني نائبه رئيس الجمعية المغربية للسياسات العموميه، وسيري سولي عليا، راك درتي عليا حلقه، فلا داعي انك تدخلي معايا في هاد الصراع اللي راك خاسراه من départ، لان انا الشكاية ديالي غنوجدها، غنخلطك انت وياه طالعه طالعه للمحكمه، اقسم بالله ما غاديش نتنازل على حقي. ولا كنتي بغيتي تمري شي مغالطات عليا، ولا باغية دابا تباني عليا، ولا ديري تطلعي ال AdSense ديالك بيا، انا لك بالمرصاد. انا واخا نعرف فلوس السبوعه غير المحامون، وما نخليش انا هاد بوحزق يطلع على ظهري انا. اسمع. والشريفه اللي راك ما نازله من المريخ، انا في السبيطار ديال الدوله، والعام كامل وانا كنقاسي وكنعاني من الازمة الاقتصادية اللي مريت منها، وكنمشي لسبيطار الدوله، وعندي غير الشكايات ديالي كلهم في سبيطار الدوله. الوالدة ديالي عاد فتحت في السبيطار ديال الدوله، انا قريت في مدرسه ديال الدوله، الباك ديالي مدرسه ديال الدوله، الدبلوم ديال الهندسة المعمارية مدرسه ديال الدوله، الدبلوم ديال الدكتوراه ديالي مدرسه ديال الدوله، يعني انا produit ديال الدولة pur et dur. الا كنتي انت جاية مشي فضاء ديال سينا علمينا، فهمتي ولا لا؟ شوفوا كيفاش يستحمروا الشعب، شوفوا كيفاش يستحمروا الشعب. قال لك بوحزق هي امك الحماره، قلت له احنا نشوفوا. اسمع شوف جاوبت. غير كوني هاني، ما شرفنيش نطلع ال AdSense ديالي بك. ما شرفنيش. اكثر حاجة كتعرف بها هي انني حيدت ديك الحلقه، حيت لا يشرفني انني ندافع على واحد الانسان اللي قناعاته وقناعاته ما كيتمشاوش مع بعضياتهم، واللي فيه الفز كيقفز، وسيري دعيني. قالك سيري دعيني، واللي فيه الفز كيقفز. دابا بحال زعما انا هاد السيدة هزيت التليفون وقلت لها عافاك ديري عليا حلقه، هي من تجار الازمات، هزات الازمة ديالي وتاجرت بها ودارت بها حلقة في اليوتيوب اللي غتدخل بها الاموال الطائله. عرفتوا ال AdSense اللي كيدخل في التطبيق الاحمر شحال، وعاد في الفيسبوك شحال كيخلص دابا؟ ولا هي اللي هزات الحلقة ديالي وتغنات منها، حيت الناس المغرب كامل كان خاصو يعرف قصة سكينة بن جلون والطليق ديالها، وهي اللي دارت، هي اللي تاجرات في الازمة ديالي، وتجي دابا تقول لي دعيني في خيل كركبيه، وتهضر معايا بهذه الطريقه. ما وصلش حتى الربع ديال الدبلومات اللي عندي انا، ما وصلش حتى ديال المنسوب الواعي اللي كنحط انا في اللايفات ديالي. خليو عليا نبين لكم je suis la blonde وما فاهماش، راه غير تمثيل كنمثلو باش كنطلعوا المشاهدات، لان ال live راه c'est un concept de création de contenu، كنقدم فيه واحد الفن، كنقدم فيه واحد ال sarcasme اللي قليل اللي غادي يفهمو، اللي bien sûr غادي تحسي اللي غيتقرص هذاك celui qui se sent visé، انه نيت فعلا بوحزيق ونيت فعلا pauvre intellectuellement، هو اللي غادي يتقرص من الهضرة ديالي. اما اللي واثق من راسو واللي عارف راسو شنو كيسوى ما كيتقرش. وجاوبتها وقلت لها احترمي راسك، وكل اوديوهاتك مسجله وسيتم تفريغها بواسطة مفوض قضائي، وما ضاع حق وراءه طالب، وانا ضد الفتنة ومع حكومة محمد السادس نصره الله، ومع ربط المسؤولية بالمحاسبه. وإلا عندك شي شكاية سيري حطيها في المحكمه، ماشي التحدي ضدي مع مؤثرين اخرين، مع هاد وائل ولا سميتو سميت البنات، حيت درت بلاصتي في السوشيال ميديا وزاحمتكم وكليت لكم رزقكم، داكشي علاش حاقدين عليا وبقاو فيكم السبوعه. اللي ما عرفتوش كي تجيبوهم بدراعكم، ماشي بالمعاطيه والركوب على الموجه ديال شي حد. دابا انا مستر بن صيفط ليا سبات رغبته، قلت له الله يخليك دخل ال live، عجباتو الهضرة ديالي هو يصيفط، point. هادو هما الاغنياء، les hommes classe بالمعقول، وكلشي يكتب لي happy birthday mister بن، happy birthday monsieur بن شقرون et thank you so much اللي كتعلي ليا ال drapeau قدام الشمايت. شنو جاوباتني؟ قالت لي قضيتيها بالتفريغ. قلت لها نعم. قالت لي حتى انا عندي مقاطع فيديو ديالك كتشكري فيا في الفيديو. قلت لها bien sûr شكرت فيك، ما مرة ما جوج، شكرت فيها في الاول، قلت لها شكرا اللي درتي عليا داك الفيديو، ولكن السيدة دغيا تقلبات عليا. قالت لي اولا والهضره اللي عليك زوين كيعجبك الحال، ولا انتقدك شي واحد كتعايريه. انا الانتقاد احترمه غير لو يكون انتقاد بناء، ماشي تجي تقول لي انت على ود الصاك ديال مدام اخنوش فانت جيتي ضد الشعب. اش هاد العقلية ديال الزيرو ديال والو؟ اش هاد العقلية ديال هادي؟ عقلية ديال الفقراء، ولا ما كانش قد مكمشك راك ما غتحسيش بالفقراء. اذا شكون اللي غيحس بهم؟ يعني ضروري داك النائب البرلماني خصو يكون قد ممشك باش يحس بك. راه النائب البرلماني غيتخلص 3 مليون ونص في الشهر، يعني ضروري ما غيدير الذين يعلمون والذين لا يعلمون. سداس مدام. قلت ما علاقة الشكر والامتنان باخراج هذا المقطع ديالي من ال live وسبي وقذفي من طرفكم؟ واش كيديروا دابا؟ هما محترفين انهم يحرفوا الهضرة ديالي ويخرجوها من السياق ويمشيو يديروا عليها content. فهاد الناس خاصهم يتعاقبوا من السوشيال ميديا. كاين فرق بين الانتقاد وتمرير مغالطات واخراج من السياق هضرتي، فرق شاسع. لان دابا هاد المصباح ولا تنضحكوا الفقراء الاغنياء، راه بيناتنا، ماشي راه شتي واحد فقير في الزنقة وجلست كنقول له هو هو هو. لا بالعكس، انا اول وحده كتصدق واول وحده كدير الخير في الجمعيات و à but non lucratif. يجي واحد مؤثر يقول لك تنضحك على الفقراء، انت اللي كتضحك عليهم، وانت اللي فقير ما بغيتيش انه يوعى وما بغيتيش. سينا pardon pardon، سمحي لي قاطعك على واحد الكلمه، بلاتي بلاتي. مؤثر على من؟ مؤثرين على راسهم. سمحي لي، هاد العقول الراقية اللي دابا معاك في هاد ال live هذا راه ما ياثر فيهم حد. سمحي لي نقولها لك ونعاودها لك. قالت لي سيري اش كتخوري، اللي ما دازش من الفقر ما عمرو يحس بالفقير. اختي انا دزت من الفقر وافتخر، وخرجت منه وافتخر، وداكشي علاش خرجت منه وشديت ascenseur social باش نولي مع الاغنياء. داكشي علاش بغيت نوريكم كيفاش انكم تخرجوا من الفقر وتقراو بعدا بالكتاب l'acteur et le système. امريكا قالت لي شنو؟ يسجلوا المقاطع كلها، ما تبقاوش تقطعوا، لان قطع مرتونا، قطعوا قطعوا. قطعوا هاد المقاطع. قلت لها سمعي وشوفي شنو كتبتي، كلشي مسجل. قالت لي ديك الهضرة كوليها. قلت لها بيناتنا القضاء يفصل، انا كنت كنحترمك وما هاجمتكش، وانت لقيتيها فرصة للضرب في مصداقيتي، لقيتها فرصة باش تضرب لي في المصداقية ديالي. ودابا دايرة عليا فيديو مع بدر، قالت لهم انا ندمت اللي تضامنت مع ديك السيده. انا لا، شكون اللي طلب منك تضامني معايا من هذا المنبر؟ نداء البسمة افسو كاينه بنجلون، واش عمرها اتصلت بك قالت لك ديري عليها شي حلقه؟ انت دايرة عليا كتاجري في الازمة ديالي ودايره عليا حلقة في يوتيوب باش تدخلي الادسنس، وانت اللي مطاقيه دوك المؤثرين اللي قلتي لي عيطوا لك وبداو قالوا لك حيدي، ما عندهم علاقة بيا وبهم. انت بارطاجيتي واحد التصويره و thumbnail ديال الفيديو ديالك، تحملي مسؤوليتك فيه مع علاقتك مع دوك المؤثرين. انا ما عندي حتى شي علاقة لا بك ولا بهم، وتجي دابا تهاجميني وتهاجميني في المصداقية ديالي فاش انا كنت عندي الراي ديالي المحايد الوحيدة في المغرب. انا المؤثرة الوحيدة في المغرب ومولينكس اللي خرجنا قلنا لا للمظاهرات السلمية لانها فيها فصل، لان حتى المظاهرات السلمية بدون تصريح يعاقب عليه القانون، ومحق البوليس يجيو يجمعوك في estafette ويديروك اكثر. donc انا جيت قلت لكم الحقيقة وهضرت معكم بالفصول وما هضرتش شوية فرنساويه، بالدارجة وبالواقعيه البراغماتيه وشوية الفصول. قلت لكم دخلوا ديوركم، point barre. انا ما يعني كنزوقش، ما كنبغيش نطلع بالشعبويه ونقول لهم نوضوا غوتو نوضوا هذاك، وانا je suis derrière l'écran ديالي بحال اللي دايرة انت ودايره بالمشاش ديالك. ولكن ربي دابا يبتليك وراك باقية في الدنيا وما قطعتيش الواد ونشفوا رجليك، ودابا ربي يطيح عليك اكبر ابتلاء الى انك تشفيتي في الازمة ديال سكينة بن جلون وبغيتي تبينيها على اساس راني كاذبة على الشعب ولا راني مع شنو دايره. نتواجهوا انا وياك في live وامام المحاكم وامام الملاء وامام الصحافه، وطلعي معايا في live ونوريك ورقاتي كاملين، وباقيين عندي الدعاوي في المحاكم وباقي الاستئناف وباقي مرحلة الاستئناف وباقي مرحلة النقض وباقي ما ساليتش داكشي ديالي انا. والله يعطيك ابتلاء اكثر من هذا اللي جاني باذن الله، باش تحسي ديك الساعات بابتلاء الحياه. وراه ما كاينش غير المشاكل الفقراء، كاين حتى المشاكل الاغنياء، حتى هما خصهم يتخاذوا بعين الاعتبار، لان كنا مغاربة. وانا لا اعتبر راسي نفسي غنيه، ولكن اعتبر نفسي غنية فكريا، وما افعله على التيك توك فهو حوار العقليات، وانت مازال ما غتوصليش ليه بسنوات ضوئية لانك ما وصلتش القراية ديالي وما عندكش bac plus 13 ديالي، وبقات فيك الحقره والشمته. علاش حسيتي بسكينة بن جلون باغية تدخل البرلمان؟ بدراعه، باللايفات ديالها، بالناس اللي تيدعموها وبالناس اللي تيبغاو يصوتوا عليها à travers الشاشه. وهذاك الشيء علاش انت كتطرطاي، لانك عمرك ما غتوصلي للحكومه، وانك كتهاجمي اخنوش وكتهاجمي وزراء اخنوش لانهم فايت فيهم رجال الاعمال. وانا بحكم انني فايت في سيدات اعمال، كانك تقارنين رجال الاعمال بالشلاهبيه وبالتبزنيس وبالتسمسير. يعني automatiquement الا كان رجل اعمال وناجح راه هو شفار وراه هو داير وراه هو فاعل. هذه العقلية ديال الشفار والفساد فراهي معشه فيك. راه انت ملي كتحاربي شي واحد بحالي انا في السوشيال ميديا، اذا انك انت متشبعه بهذه العقلية ديال التبزنيس اللي في راسك انت، وخاصك غير المشاهدات وانك تضربي فيا. وانا تفاديت انني نجبد سميتك مرارا وتكرارا. دابا بلغ السيل الزبى اللي جالسة كتخرجي عليا فيديو للمرة الثانية وتقارنيني انا مع بدر ومراته. هيهات ثم هيهات، وانا عندي كلشي بالحجة والدليل. والمغاربة قصتي هذه دابا شهرين وباقيه الحمد لله شاده راس السوق، ماشي بالقصة ديالي ولكن بالشخصية ديال سكينة بن جلون. وما غتقديش عليا في السوشيال ميديا ولا في المحاكم. واحذرك ثم احذرك انت وداك الرباعه ديالك اللي بغيتو تدوروها عليا باش زعما طيحوا لي ال compte. غطيحوا لي هذا ال compte، غنحل compte اخر وغنبقى مستمرة وغنكون احسن منكم ان شاء الله في السوشيال ميديا. وانا جيت عندك وهضرت معك face لمدة ساعات في التليفون وقلت لك شكرا على الفيديو اللي درتي عليا، ولكن تقلبتي عليا لانني مجرد انني شدتني النفس على ولاد بلادي وما بغيتهمش انهم يتمانيبولاو، لان داكشي اللي كديري c'est de la manipulation des masses. وقراي على l'école de Francfort ديال ادورنو باش تفهمي بانك كتمانيبولي الفقراء وكتمانيبولي الشعب اللي غيخرج ياكل الدق بفمك في الزناقي ويتجمع في ستافيت. وانا بقى فيا الحال على دوك ولاد الشعب ديالي، لانهم يدخلوا يقراو في اليوتيوب، يقراو في les applications، المهم يزيدوا القدام بحياتهم. والتغيير ما تيكونش غير بالغوات في الزناقي، تيكون بالكتابي ماشي بالشفوي. كتكتبي وكتراسلي هذوك الاحزاب السياسية اللي انت صوتي عليهم. انت ما مصوته ما دايرة والو، كتقول كتهضري لي على المشهد السياسي. بسمه اف غتهضر على سكينة بن جلون bac plus 13 وتقول لها انت ما فاهمه والو في المشهد السياسي. ما شاء الله، شكون اللي غادي يفهم في المشهد السياسي، واش انت ولا انا؟ ونتواجهوا انا وياك في شي بلاطو ان شاء الله تلفازي وفي شي حوار ونشوفوا واش تقدي عليا، واش قارية كتاب من دوك الكتب اللي انا قارية في السياسة عاد جيت تهضري عليا انا. شوف باش جاوبتني، قلت لها بيناتنا القضاء يفصل، وانا كنت كنحترمك وما هاجمتكش، وانت لقيتيها فرصة للضرب في مصداقيتي. قالت لي ايوا اللي في جهدك ديريه انت باش بنادم يعرفك اشنو كتسواي مزيان كمؤثره. زعما باش بنادم يعرفني، الحمد لله بنادم عارفني اشنو كنسوا، 3000 متابع، مليون و100 like، تكباس، ناس كيحبوني، عارفيني بانني صادقة وبان مصداقيتي 1,000,000,000% وحتى شي واحد ما يضرب فيها. ومعايا ظالمه او مظلومه، حقي في اقتسام الاموال المكتسبة خلال الزواج. انا ضد ان المراة تخرج طويلة من الطلاق après 18 عام الزواج واربعة الاولاد. مؤثره، لا، قالت لك انا مؤثره، لا اؤمن بحرية التعبير. لا اؤمن بحرية التعبير لان فيها فصل. حرية التعبير تنتهي عندما تبدا حرية الاخرين وحريه المؤسسات وحريه الحكومه، وحريه الحكومة اللي اصلا الشعب اللي اصلا صوت عليها. انت ما قاريش الدستور ديال 2011 وما قاريش الفصول، ما تتكلميش على حرية التعبير، ما تمريش مغالطات للشباب. قالت لي وليش هذا التاريخ انني اختاريتي الجهة الغلطة باش تدافعي عليها. اييه، انا اختاريت الجهة غلطه، زعما بحال سحاب ليها انا كنتملق باش ناخذ الصاك. شوفوا العقلية الفقيرة ديال بسمه ايف. بسمه ايف عقليتها فقيرة واخا تدخل فلوس صحاح في الادسنس. كان ممكن تهضري مزيان وتقولي هاد الشباب خاص اللي يأطرهم يوقف معاهم باش المظاهرات يتموا بطريقة سلميه. لا، انا ما غنقولش للشباب هاد الشيء، غنقول لهم الحقيقه. الشباب بغيتوا التغيير ماشي في الغوات بزناقي، سيروا نخرطوا في العمل الجمعوي ديال بلادكم، سيروا نخرطوا في الاحزاب السياسيه. ودابا راه الملك خرج لكم الدعم قل من 35 عام، سيروا الا بغيتوا التغيير ديال بلادكم، ولكن ماشي بهذه الطريقة اللي خرجتوا كتغوتوا في الزناقي ولو سلميا. انت انسانه قمعيه في الاصل ديالك. قالت لي انت انسانه قمعيه في الاصل ديالك. انا قمعيه، كنقمع العقليات الفقيرة بحالك، كنقمع بنادم ما قاريش كسول، كنسقطو عندي في القسم ملي كنت استاذه وكنقولوا يلا سير عاود الاستدراكيه. القمع راه مهم الا بغيتي تكون عندك السيادة وبغيتي تكون عندك du leadership، مهم القمع. القمع ماشي شي حاجة سلبيه، راه كيستعملوها جميع الانظمه، سواء الديمقراطية سواء الديكتاتوريه، جميع الانظمة في العالم كتستعمل الاساليب ديال القمع. والامن من حقه انه يستعمل اساليب قمعيه باش يسيطر على الامن والامان ديال بلادو. وقالت لي وحطي حتى هاد الهضرة في المحضر. انا حطها في المحضر طبعا. قلت لها كون سمعتي live ديالي في 4 ساعات كون فهمتي انني كندافع على الشعب، ولكن الحمد لله كاين القانون في البلاد. تترديني انا ضد الشعب وتتمري مغالطات عليا، في حين اننا كنحل للشعب عينيه على ثغرات القانون التي لا يجب ان يتغاضى عنها. انا الوحيدة اللي جيت لعندكم قلت لكم اودي الشعب راه كاين ثغرات في القانون، راه الا خرجتي تقولي بغيت الصحه، بغيت هذاك، غير بشويه، غير بصوت منخفض يجمعوك في صطافيط. ما فهمتوهاش هذه نهار اللي قلتها لكم النهار الاول، فيها من شهر 3 شهور الحبس غير سلميا، فما بالك المظاهرة بداكشي ديال التخريب. قلت لها غنتفاهم معك غير بالقضاء، والحمد لله ال live ديالي مسجل وغنلوحو في قناتي على اليوتيوب، واللي قال شي حاجة يتحاسب عليها. ولا حاولتي تمري مغالطات على كلامي وتخرجيه من سياقه. تحملي كامل مسؤوليتك القانونيه، لان انا سكريبت ديال ال live ديالي راه كنقيل نكتب عليه، راه ماشي كنجي وكنحل فمي ونقول لكم اللي ما عندوش 2017 راه فقير. بالعكس، كنبغي نبين لكم غير بالكاريزما، غير بال sarcasme وغير بالضحك وغير بطرق اللي غتبان لكم تافهة و triviales. Je vulgarise un petit peu l'information باش تفهموا شي حوايج اللي انتم اصلا معقدين منهم. كندير لكم انا une thérapie à travers mon live باش ما تبقاش فيكم دوك العقد الاجتماعيه. للاسف مازال ما عندك دبلوم الصحافة ابنتي، وسيري كملي قرايتك وما تحاوليش تطاولي على الاخرين، غير حيت عندك قناة على اليوتيوب مديره للدخل وتجي تحسديني انا على السبوعه ديال تيك توك. انت براسك قلتي ما قدرتيش على تمرين ال live المباشر. فين هضرت معاك قلت لها معايا في ال live، قالت لي لا، انا ما نقدرش ندير تمرين ال live المباشر، كنخاف ندير شي مغالطة ونديني للحبس. قلت لها انت ما قادراش على هذا الشيء وجاي تعيبي عليا وتقولي لي انا l'argent facile في ال live. عرفتي ال live ولا ما كنتيش قارية القانون والله تتمشي للحبس، تمشي، لانه ال live اكبر تمرين صعيب باش انك تشد المشاهدة والانتباه ديال 3000 واحد طالع معايا دابا في ال live. انا 3000 واحد طالع معايا في ال live، تشدي ليه الانتباه ديالو راه اكبر اصعب خدمة اللي يمكن لك ديريها وما معطياش لكل شيء. وخص تكون عندك شخصية سكينة بن جلون باش تقدري تواجهي مع هاد الفقراء عقليا اللي تيكومونطيو وتيهاجموا وما فاهمينش في الحياة وما فاهمينش لعبات الحياة وما فاهمين والو في القوانين وغير مدرمين في حياتهم زايدين القدام وما قدروش يستافدوا ولو الربع ديال العقلية ديال سكينة بن جلون باش يديروا الفلوس. قلت لها ما غنسكتش ليك، انا نوريك حرية التعبير اشنا هي ديالي واشنو كتسوى حرية التعبير عليا وعليك، ماشي غير عليك انتيا بوحدك. وعاي وعرفي راسك راك كتضري بلادك بهاد الفتنة اللي كتنوضي. وصيفط ليها les captures d'écran ديال كاع المحادثه، بانني عندي كلشي مسجل وكلشي موثق، وانا جات غير معايا، انا كنوثق كلشي. واش الطليق ما سلكش معايا بسبعة المحامون هذا تسلك معايا هاد خيتنا؟ شكاية مباشرة والمحاميه ديالي معلومه، وانا غنصيفط لك نص الانذار هنا ولا ما سحبتيش فورا هاد التشهير بيا. وكتبت لها: بصفتي طرف متضرر أؤكد أن أي اتهام يربطني بالفساد أو التشهير أو تمرير مغالطات حول نوايا وتوجهي السياسي هو قذف وتشويه للسمعة يعاقب عليه القانون المغربي، المادة 442 من القانون الجنائي. كل ما أنشره على وسائل التواصل الاجتماعي يهدف للتوعية والنقاش البناء حول القضايا العامة والقانونية، وليس التشهير أو زرع الفتنة أو التحريض على المظاهرات والاحتجاجات بدون تصريح. أحتفظ بحقي الكامل في اتخاذ الإجراءات القانونية ضد كل من يكرر هذه المغالطات أو الاتهامات الكاذبة. النقد الموضوعي مرحب به، أما السب والتحقير فهو غير مقبول قانونيا. صيفط لها هذا الشيء وصيفط هذا الشيء copie نيشان المحاميه ديالي وبيناتنا القضاء. وهي جات قالت لهم والمحامي هو اللي غيربح في هاد l'histoire هادي. انا واخا نعرف راسي طالعه طالعه، هاد السبوعه اللي كيجيوني نيشان المحامي، مهم حقي يرجع يبان. انا ما نخليش انا وحده ما قارياش قدي تجي تبقى تسبني بحال بنتي، تبقى تسبني تقولي انا درت عليك فيديو. درتي عليا فيديو، راك استفدتي مني، استفدتي من واحد الوقيته ديال اسم سكينة بن جلون، المغرب كامل كيقول شكون هي هاد خيتنا. message سكينة اختي، سالينا من ثقافة روتينين اليوميه، تريكت المؤثرين ديال الله يحسن العوان. وصلنا لواحد le stade، جاتكم سكينة بواحد concept جديد، تقراو شوية وتعلموا الله يرضي عليكم. حنا راه ما كنطبلوش، حنا كنأيدوا اي حاجة concept هادف. الله يخليكم، c'est bon، كفانا تفاهات، الله يجعل البركه. عيينا، انا كنقولها لكم، عيينا والله. طيحتوا الدل على راسكم، لا في القنوات ديالكم لا في اللايفات ديالكم. تبغوا ديروا بنادم concept باش تطلعوا les pages ديالكم. حل live وعبر، لا عندك ما تقول تفضل، ما عندكش سد هذاك الدلقوش ديالك ودور ب100. هذه الهضرة اللي غادي نوصل لكم، راه عيقتوا علينا. mais الحمد لله، اللهم لك الحمد، انا ça me fait plaisir فاش كنكونوا في هذا ال live هذا ديال اختي سكينه، وانا لا اطبل لاحد وكنقولها وكنعاودها، ça nous fait plaisir كنشوف واحد concept جديد، كنشوف واحد طريقه توعيه جديده. هاد السيدة اللي كتقول كتهضر على الفقراء، راه كتهضر على الفقراء في عقلهم. عباد الله، يا اربعة بني كليخ، يا اربعة بني كليخ، كنقولها. الفقراء ما عجبهمش الحال تقرصوا. موليناكس فاش قال بوحزيق كيضحكوا ليه، عادي جدا. ريت تفهموا، يا ريت تفهموا ال message. واحد السيد جالس قال لك le concept ديالي c'est le pragmatisme social. سير قرا عليا في فيسبوك شنو كان حط. ماشي دابا هادشي، دابا هادشي راه غير حنايا كنطلعوا الصفحة بالتفاعل، كنخربقوا الخوارزمية ديال تيك توك. سي ياسين، مرحبا بك. Bonsoir tout le monde. سي ياسين متبعني من اول live je pense، ياك؟ تبعك انا من قبل اللايفات، ملي كنتي في قبل اللايفات. المهنيه. ملي كنت exact، ملي كنت غير كنكتب. هاد واحد السيد guest 007 قال لك c'est quoi ال concept ديالي؟ انا اصلا ما فاهمش. تقدر تعطي نتوما تهضروا في بلاصتي، حيت انا عييت ما نبقى نقول لهم شنو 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 شنو. وكنظن راه السي الحجوجي راه تم القصف بنجاح اليوم، حددتي السرعة للكل. اللي بغى يفهم يفهم. ال concept ديالك هو sarcasme، قليل اللي غادي يفهم ال sarcasme، ولا ما فهموش ال sarcasme نفسروه لهم. هو فن السخريه، هو اللي كان كيدير بازو بزيز والسنوسي، فهمتوها؟ هي جورج كارلين ديال الميريكان. يعني جورج كارلين ديال الميريكان ملي كيدير ال sarcasme كيدير sarcasme سياسي. سكينة كدير sarcasme سياسي واقتصادي واجتماعي. عرفات كيفاش تخرج من الازمه، thinking out of the box، وفهمات ال game، ومنها دخلت لكم انها تنظف الشوارع، وما كذباتش عليكم، قالت لكم بغات البرلمان. و en même temps نقول لكم واحد السيدة الحاجه. كتبت ليا والله لا توصلتي للبرلمان. وحده لا. كتبت مسكينه غير كتفهم. Arrogance, cette femme, moi et moi et moi et moi, moi et moi et moi et moi. Et si tu n'es pas avec les droits de la femme, حياتك ضايعة. لطيفة، حياتك اللي كاتبه هاد ال commentaire سميتك لطيفة، حياتك فتراس كمل. دابا ملي كيقولوا هما les droits ديال la femme، اول خطره ملي خرجتي انت يا مدام سكينه، وغادي نقول لك مدام سكينه، وغادي نقول لك الدكتورة سكينه، وغادي نقول لك الحاجة سكينه، خصك ديري لنا شي زاوية في هاد التيك توك هذا، نبقاو نجيو نتبركوا عندك. قالت لك اذا زوجك قمعك وصدرك تعمل استدراكي. لا لا لا، ما قمعنيش. دابا خلينا من زوجك. كنهضر معاك دابا انا هنايا. هما دابا ديما كيدخلوا لك غير في زوجك. افيقوا يا الكوانب، انوضوا من الفيقه يا بوزبال يا بو هو قال لكم كوان بوبو زبال وبو. انا نقولها لكم من دابا، راكم ناعسين في السبات ديالكم، راه ما بغيناش ندخلوا فيكم طول وعرض، لان ملي كنجلسوا ننزلوا عندكم ال terrain كنلقاو ال IQ ديالك narrow minded، راه عارفاه مينا فاطمه، راه ضيق. الادراك ديالكم خصو يتوسع باش تفهموا بزاف ديال هذا. انا نقولها لكم دابا بالانجليزيه: she is gaming you while you are thinking that you are gaming her. اقتلاتكم واللي قاري طلع السبوره. اسمع اسمع، قال لك انت سويتي راجلك في تيك توك، محالش تحطي رجلك في البرلمان. هذه ماشي شوها اخويا. حبيبتي، اصلا بعدا باش تحط راسها في البرلمان كاملة تعتبر شوها. Non، mais غادي تحطي راسك في البرلمان، كيفاش غتدخلي انت؟ غتدخلي بلا sélection، غادي ننتخبوا عليك، والانتخابات مشروعه، واللي قاري يطلع السبوره، واللي غار منا يدير بحالنا. وراه جاتكم فرصة ذهبيه، والحمد لله على هذا الجيل ديال زاد. انا وياك راك احنا millénium، بين راه millénium، الحجوجي راه millénium. راه ما كانش اللي خرج علينا ذاك الجيل ديال les baby boomers اللوالا، كانوا كيولدوا خمسة وسته. جينا حنايا كنا génération sacrifiée. مينا في استراليا. كتبتنا la richesse véritable est celle des valeurs morales، oui. Bien sûr. La fortune si son propriétaire est، ولكن la fortune elle est importante pour maintenir. روتيني اليومي، الله يغبر لكم الشقف من عندي. ويا صاحبي، ملي كتمشي للمغرب كيقول لك are you from Morocco؟ ملي كيشوف ال content ديالنا حنايا رقميت روتيني اليومي. واش انا نبقى نشوف روتيني اليومي؟ هذاك روتيني اليومي ديما غادي تبقاو ليماكم ديما اللور اللور، ما كاينش ال conscience، ما كاينش الوعي ديما. وكتقول له qu'est-ce qui se passe؟ راه ملي كتقول لكم سكينة راكم vous êtes pauvres، راه pauvres. راه باغية تطلع على داري، باغية ديك السيدة باغية تطلع على داري. هذيك السيدة دابا نقولها لك من دابا، دخلت ال content ديالها وشفتو، هذيك كتمعش. نهار اللي مشيتي انت تاجرات بالازمه ديالك، دخلات فليسات. الازمة ديالي، دخلات من الازمة ديالي، لان غير la façon بعدا باش كتهضر معاك، la façon باش كتهضر معاك باين المستوى ديالها مسكين هزيل، وفيها فقر الدم المعرفي، وبقات كتدخل وتخرج في الهضره، وملي ضربتيها في الفصول ما فهمت والو. ودابا هاد الليلة راه ما تنعش بالفصول. انت الشكاية ادوار. خويا ياسين، اسمح لي قاطعتك اخويا ياسين، ونسات بان السكينة عندها جيش ديالها عباد الله، راه عندها عقول راقية متابعاها عباد الله. انا ساليت من هذا الشيء، ومنين دخلت مع سكينه، سكينة اختي، واش كتعرفيني ولا كنعرفك صراحه؟ ما كيعرفني ما كنعرفو، ما كنعرف الحجوج، عمرنا ما تلاقينا في الواقع، ما حتى شي حاجه. الناس كيحبونا في الله. صافي، جات الامور هكذا. صافي. صافي، منين هكا دخلت انا للتيك توك. انا التيك توك ما عمري ما درتو، وعاد انا كنعرف ندير les interfaces وال programming. شحال هادي سالينا، مدى عامين بعدا ما دخلت للويب. تو sondage. ملي كتلقى راسك في SB Army. شنو هي؟ بقيت كنشوف هي سكينة بن جلون، الجيش ديالها. ال futur اللي جاي راه كل واحد غادي تكون عنده ال community. فالله يجازيكم بخير المغاربه، حنا راه حنا كنحبوكم لله. اللي سافر، اللي عنده شي تجربه على برا، الا دخل لهاد البلاد ينقي هاد الويب هادي ويحيد هاد المغالطات. راه الناس اللي كانوا في ميريكان كيشطحوا وفي التالي وصلوا للحقيقه، عرفوا ان المغرب حق وان ذاك العالم تما راه عاب فيه المغالطات. راه ماشي تما ذاك الحلم الامريكي ولا المغربي. راكم مازال ما مشطوا شعركم، مازالين جالسين في راس الدرب متبعين ملكه وحنان وشنو دارت البارسا والريال. OK، مزيان، من امتى؟ jusqu'à quand؟ jusqu'à quand؟ الحماق، ماشي كنقول لكم حماق وحماق parce que عندكم مغالطات بزاف. فيقوا من النعاس. It's enough، no more hustle and bustle. We wanna raise كما كيقولوا awareness for everybody. ما نكونوش غير حنا la minorité او ديك النخبه، لا، النخبة اللي ما تهبطش وتعاون الناس. وملي كنقولوا فقراء راه كلنا فقراء لله وكل واحد عنده المشكل ديالو. وهذا الشيء اللي نقدر نقول لكم، فيقوا او تداركوا الموقف قبل ان تدركوا، والخبر في راسكم. دابا اش بان لك في هاد خينا هذا اللي كيدير عليا انا يعني كيدير عليا reaction وتيقول لهم هي كتسب المطلقات، هي كتسب الفقراء، هي كتسب الحكومه؟ يعني السيد باغي ديما يمرر مغالطات عليا انا. صافي. يعني هو دابا عندك انت الجمهور ديالك. واش دابا انت ملي كتدخلي ال live سكينه؟ المحتوى ديالو بيا انا. Non، ملي كتدخلي انت ال live ديالك، واش ما كيجيكش الدعم؟ شحال المحبين عندك؟ يلا. كيموتوا. قالت لي انت كتمشي كتسعي السبوعه، احنا ما كنسعاوش هما. الحمد لله، انت بان جا من نور راسو صيفط. وما يقدوش عليك بان، انا كنحييه parce que بان حتى هو عقلية امريكانيه. ما يقدروش على العيالات اللي تيدعمون. Non، بان بغاو يديروا ال buzz على داري. هادو هما بوحزق، بغاو يديروا ال buzz على داري. بان عقلية استثماريه. واحد المعلومة خويا ياسين. لا، تاع الحجوجي حتى هو عقلية استثماريه، كان commerçant دار العالم. هادو اللي هنايا. ياسين خويا العزيز، بالنسبة للبين ولا اي داعم تيجي للبث عارفين ال concept شنو هو. فاهمين حنا ال game. والطلب ديالهم شنو هو. نتزللو ولا نتعنفوا ولا نصيدو كما كيقولوا. Non، on a dépassé هاد les choses هادي. قلنا لكم راه حنا شبعانين، يعني تجاوزنا هاد المسائل، بغينا la génération اخرى. وشكرا سكينه. عرفتي واحد الحاجه؟ Supposons كاع ال pire ديال les situations، تختفي انت دابا من المشهد الرقمي، une addiction، الناس عاد تلف وراهم بيك وعاو. Grâce à vous عرفوا القانون. الا لا امولات الدكتوراه في التعمير، وحنا فخورين بك، اللي فيها غير 14 واحد في المغرب، وتجي هذه تقول لك ما عندناش حتى قانون الصحافه. سير بنيتي تمشي. ما عندهاش حتى ديبلوم الصحافه. ولا قبيلة كنتي كتهضري بالفرنسي. Oui، on peut bien parler en français. Vous voulez qu'on va entamer une discussion pendant combien d'heures؟ 6 heures؟ شكون غيفهم ديك الساعة؟ نعيقو. Do you wanna speak English؟ Sprechen Sie Deutsch؟ وكنهضروا معكم المغربيه. يا الكوان بوفيقوا معانا من التالي، وسمحوا لي على هاد الهضره، والله يعطيكم ما تاكلوها المغاربه، راكم عزازين علينا. Oui، ولكن دابا باش يبقاو يدخلوا عندي انا هادو اللي وانتي سبيتي الفقراء حيت كيجيو من عندهم بليد بليد بليد. انا ما كرهتش والله الا نتمنى امامهم امام message واضح وبين اختي سكينه. سكينه كتقصد دائما وابدا، كتقصد الفقراء اللي في التفكير ديالهم، في الدراسة ديالهم، في القراية ديالهم. اربعة بني كليخ. كفانا امي نعيمه وكفانا بوزبال، بارك علينا، عيينا اخوتي. صافي، جا الوقت للتغيير اخوتي، نشوفوا ال social media بواحد l'image زوينة positive. بارك علينا. انا بعد 7 سنين ولا 8 سنين. انا jalouse، خايفه لا ندير ليها رزقها. دابا هي مسكينه ما قدرتش، قالت لها طلعي معايا في ال live. قالت لي انا l'exercice. حنا كنهضروا بعدا. بالنسبة لي انا بالنسبة لي انا لا، ملي قلتي انا بالنسبة لي كنطلع عند سكينه، je cherche pas des followers، كنقولها ونعاودها، ما عنديش chaîne YouTube. انا كنأيد المحتوى الهادف. طلع لك معاك في ال live. كنقولها ونعاودها. اسمح لي خويا سي. شوية parce que je شوية impulsif دابا، parce que كنهضر بحرقه على المغاربه، راه ما كنهضرش هكاك، وسمحوا لي. ما تنساوش انا راني je porte des troubles bipolaires، يعني راه ما كنكون بعض خطرات على خاطري، وسمحوا لي على ماشي l'agressivité في ال discours ديالي ولا استفزازي. Moi je suis comme ça، اما في المشهد الرقمي انا ما نبانش، ويبقاو يمرروا لكم دوك المغالطات ويدوروكم كي الطرومبيه وتدخلوا في l'infobésité. ها واحد خني، ها واحد بوحزاق تيكتب لي لا حشومه اختي تسبي الفقراء. الا ما سبيناش الفقراء، حنا كنا فقراء، كنا ولاد تسعود. كمل قراتك. لا، واحد هنايا كيقول لي arrêtez ياسين، il ne va pas t'épouser. واش انت c'est fou؟ انا داخل انا باش نتزوج. انا les femmes ديال le monde كلهم معايا كانوا اشبعان. حنا داخلين هنايا باش نهزوا الوعي كما وبين باش عجبني ال contact ديالو، واحد دخل عنده قال له high level مع درب نشقروش من high level، هذاك راه هو ال medium تما، غير شي شوية كانت نوازلو. If you wanna speak English high level, we can do it. والله ما تفهموا حتى وزه، حتى في الاكشن ديالنا، في l'accent ديالنا، كنحاولوا شي شوية نمشيو معاكم à la légère. ما طلعنا لبرا غتقولوا حنا اقصائيين وما عرفنا منين نشدوكم. تريكت، ايوا يا حميد، عيينا من التفاهه، عيينا من الزمر. C'est bon, جا le moment التغيير اخوتي، جا le moment التغيير مع سكينه، حنا كنأيدوها. غير بالهضره في الزنقه. وقالبا. التغيير هو تغيير العقليات، راه الا بقات عندك قالبا، اللي مريض ديال امو في هاد التيك توك هذا ولا عنده شي maladie mentale تيجي يبدا يفرغ المكبوتات ديالو. C'est bon, c'est bon. انا اللي كنهضر معاكم عندي 46 عام عباد الله، دوزت العجب في حياتي، دوزت ال social media de A à Z، عرفت الصغير من الكبير. صافي. كنقول دوزنا لكم كلشي. C'est bon. صاحبي. وعيوا وليداتكم، قريو Je suis وليداتكم. bac plus 15, je regarde vos vidéos, vous me faites pitié. Parce que tu regardes que mes vidéos, tu vas avoir pitié de moi parce que mes vidéos, elles sont pleines de sarcasme. شوف، انا غادي نجيك من التالي. 5 سوايع. انا غنجيك من التالي سكينه، toutes les femmes العربية bac plus 15 وفقيره عقليا. المغربيات البنات كيغيروا منك parce que انت هي الوحيدة اللي كانت عندك الجرأة انك تخرجي وتخلي الاولاد ديالك، لان عارفه هذوك الاولاد راه ذاك الفلوس راه فلوسهم هما، راهم tu les as confiés بس وما فاهمينش هذا ال concept الجديد. وهما ويا دابا هما جدكم كيغيروا راه منك وكيقولوا معنا والله عباد عندنا الله الحق. جالس en وحنايا soirée مع des amis ياسين، والله أخويا. العظيم لا دخلوا ال live ما قدروا يخرجوا منه، la discussion ما قدينا نهضروا في les affaires ديالنا، بقينا مقابلين le live. وصاحبي positive vibes، لا ينعل دينكم، فيقوا. Positive. وفيقوا. اللي كنقولوا، وسكينة اختي، ملي تبقاي تسالي ال live ديالك، ملي تبقاي تسالي ال live ديالك، يونس غادي يفتح ال live ديالو، غندخلو عنده بحال fin service. كتعرفي ملي كنخدموا في ال restaurant، ملي كتسالي ال fin service كتجلس تما ترتاح، كنرتاحوا. وال live ديال سكينة و please. ال after، ال after. Please. ال after عندهم. يعني I'm just talking بحرقه. تيك توك، عرفتي علاش ياسين؟ قسما برب الكعبة j'ai bien décidé. اسمعني اسمعني، انا كنهضر معاك من الطوموبيل، والله يا خويا الا j'ai bien décidé de quitter تيك توك ولا ال social media كلها، لان نخلي ال social media بخير في يد امينه، لواحد السيدة اللي عندها ما تقول. سالينا وطلعت الوزيرة تاع التيك توك. سالينا، انا ما بقاش فيا بحال كنعيد واحد المحتوى راقي بركه. Je suis très content, je suis très satisfait d'être avec اختي سكينه، وكنقولها بالسطر العريض ونقولها ونعاودها. لان الرجال بشلاغمهم مأيديني، لانني واخا داكشي راه تندافع على حقوق المراة والرجال معايا، راه c'est grave. واللي باغي يدخل بعد هذا ال live هذا، غير باش نقولها لهم، الله يجازيكم بخير، اللي باغي يتعنب، اللي باغي يدير بيت الصداقه، واللي باغي يتعرف. واللي جا تيقول لا لا، بلاتي، واحد النقطه، اللي تيجا تيقول كنسعاو les followers، اللي بغى شي compte ب level طالع يجي ياخذ من عندي cadeau، انا نعطيه نهار اللي دخلت مع انا اول وحده كنبلوكي عباد الله، اول وحده كنبلوكي عباد الله، ما عنديش مع الفقراء عقليا، انا سميتهم فقراء. مورينا ما فهموهاش، كتقول لهم فقراء عقليا ما فهموهاش. Ah oui, parce que c'est des gens اللي ما كيبغيوش يوعاو، كتوريهم. دابا انت ملي كتقولي له فقير هو كيسحابو فقير بجيبو. الكتف، وكتوري يعني المصلحة ديالو فينا هي، والسيد باقي لك مكنزز. سكينه، الله يجازيك بخير، انا نقول لك دابا devant ال public هذا، سكينة اختي، قدام الناس اللي كيسمعوك، شتي انت بالنسبة l'argent ساهل عندك، l'argent ديريهم ساهل. هما راه كيغيروا منك، ما وصلوا لقرايتك، ما وصلوا لتاويلك، ما وصلوا لثقافتك، وما وصلوش حتى لتقمص الشخصيات ديالهم. ما بغيتي تعرفي واحد القضية اللي بغيت نقولها لك entre moi et toi، راهم ما باغيينش تدخلي حتى للتمثيل. راه une fois تدخلي عالم التمثيل المغربي تبيني numéro 1، والخبار في راسك دابا صافي. وانت قررتي انك تنزلي لانك بنت داركم، مربيه، كتحترمي العده، هما ما فهموش هذا الشيء. ياسين ياسين، اسمح لي. بلاتي بلاتي، واحد الفقيرة شنو كاتبه ليا؟ طز، je préfère m'occuper de mes enfants et les voir grandir. ايه، بحال تقول لها البابا الحباب la porte، يلا با. La porte. في محكمة الاسرة عزيزه. باش كتلقى ils ont préféré l'argent، قال لك on va rester في le confort de la vie. سكينة سكينه، سمعي سمعي. خليهم باش كتلقى تما وخليهم كيقلبوا على مطيشه ويمشيو. شوفي، تاليتهم ما بغاوش يفيقوا، تاليتكم المخير فيكم غتبقى تتزوج. محكمة الأسرة كتبقى كتبكي وتدمع. باش تخلصوا التالي الشهر وتقلب على مطيشه شحال كدير في التالي الشهر. Tu vas y arriver. Merci Assia Benjeloun. الله يخليك. دخلوا شوفوا غير الداعم ديال الاخت سكينه، حنا ماشي كنطبلوا ليه، دخلوا شوفوا حنا الامين ما الناس المغاربة اللي شرفوا الناس المغرب في امريكان. سيدكم سي امين بن شقرون الداعم ديالي في امريكان، باش تعرفوا شكون سكينة بن جلون. سكينه، واش بن شقرون واش انسان stupide؟ السيد راه واصل، راه سيغما، راه ملي كيدعمك راه هو باغي تغير العقليات، هذا هو. يعني دابا هذاك مسكين غير انت actrice de changement. بنات ما عندوش البنات. وهو acteur de changement، والحجوجي acteur de changement. اللي عندي في ال live دخلوا عنده ويجي يدعم سكينه. الهريبات دخلوا عنده الهريبات، ياك؟ دخلوا عنده الهريبات. سكينه، ياسين ياسين ياسين، باش نوضح لكم، سكينة واحد الشخصية اللي محترمه déjà. انا عبد ربي الضعيف وكنحترم السيدة à fond، ومحترمه الشرع والقانون اللي عطاه الله، لانه هو العده. انا السيدة ما عنديش حتى الواتساب ديالها، d'accord؟ ميساجات بيني وبين السيدة هذه في حدود، في احترام. وانا je vous confirme، شي تا الداعمين اللي تيجيو يدعموا هاد الاخت سكينه، الطلب الوحيد اللي عندهم هو التغيير العقليه. صافي. وانا كنأيد اي واحد تيجي تيدعم هاد ال live لا بالتكباس ديالو ولا الواقعيه ديالو. نكمل bien sûr، كمل نكمل ياسين واحد القضيه. الواقعيه، عرفتي شنو عند سكينه؟ La seule. نكمل واحد النقطة ياسين، je conduis. البراغماتيه المحمدية شاده المنهج. التركيلي. انا je conduis وخايف، شوف شوف ياسين، انا je conduis خايف يهربوا لي les infos، les trucs. الله يخليك، انا نكمل واحد النقطه. سكينة c'est pas du genre اللي تقلب على الداعم وتطلبوا في الخاص، هذه باش توضحوها. وما احوجنا نشوفوا الدريات اللي تيدخلوا للخاص وداك الشيء يطيحوا les femmes marocaines. العيالات. ولكن هاد l'image ديال هاد السيدة هادي، الا الناس اللي تيجيو يدعموها، عباد الله، عمري ما ناس قارية واعيه، وانا في المغرب وفي العيد. واعيه، عباد الله، تيدعموها بنات اللي تيحبوها. شوفوا السيدة طلعت معاها من ميريكان قبيله. اخوتي، راه كنقول لكم القراية زوين. يلا قلت لكم شوفوا العقلية ديال الناس اللي دايرين الفلوس، راه تيكونوا vraiment خصكم تستافدوا منهم. راه قلت لهم تلصقوا، الا كنتي انت حسيتي براسك فقير، تلصق في شي واحد غني، اقتبس منه الافكار، تقرب منه، غتزيد قدام في حياتك. راه ما فهموش هاد la règle sociale. حيت مازال ما وصلوا للل level باش يعرفوا ان الحياة السكينة راها network، network. network. انا براسي ما عندكش ال network راه ما عندك والو. ما عندكش network، سير شوف ال network ديالي. حنا نوضحوا واحد المعلومه، لا انا لا ياسين، حنا كتقول طبال ما طبال، سكينة ما كتخلصنا الضريبة ديالنا، ما كتخلص لينا المسائل ديالنا. حنا on fait un soutien moral و soutien مع اختنا، وحنا باغيين التغيير tout simplement. قسما بربي الكعبة كنقولها لكم ونعاودها، on en a marre من الزمر ديال الويل ديال واحد التليفون يبقى يهضر كيف ما بغا. كنهضر وعاودت لهم على هاد بسمه كيفاش جالسة كتدخل تهجم معايا وكتهضر معايا بواحد الوقاحة في الاوديوهات، وكتبين راسها شريفه عفيفة حدا الناس في راه ممكن غادي تصيفط كتقول لك pardonne-moi، حتى فين قلت لك. ما تقولهاش، ولكن بيناتنا المحاكم اخويا. انا طالعه هي وهذاك الويل اللي قلتي كي كتعرفوا. شتا اخاي يونس، انا علاش كنحترمك؟ واحد الخطرة دخلت عندك ال live غير هكاك par hasard، عجبتيني، الساعة ما كتعرفش حتى سكينه، قلتي لواحد اخويا ما تجيش عندي ال live، سير في حالاتك، انا واخا نبقى غير بوحديتي مع موسيقتي، ثم احترمتك اخي. خويا، انا on cherche pas des followers. انا قسما بربي الكعبة je quitte هاد الزمر ديال ال social media، ولكن غنخليه في واحد اليد امنه. علاش؟ جا التغيير وانا لقيت التغيير في هاد اختي سكينه. والله ونحلف لكم بالله، tape يونس جوجي في ما بغيتي ولقى le nombre de followers ديالو. حنا ما كنقلبوش على الشهره، كنقلبوا على التغيير، لان وليداتنا في خطر، عباد الله، وليداتنا في خطر. الله يغفر لكم الشقف، وليداتنا في خطر قسما بربي. غير ال live البارح كيفاش داز مع العيد الميلاد تاعهم، كي داز؟ عيينا عيينا خويا، c'est bon، c'est bon، بغينا le changement radical، c'est bon. سكينه. حنا كنقلبوا على le changement radical. Oui. انا طالع في طوموبيلتي كاس en pleine soirée مع الناس ودخلتهم، قلت لهم je vous invite تشوفوا le live، وتخيل نسينا la soirée ensemble في les affaires ديالنا وبقينا مقابلين le live. قال لي السيدة تبارك الله ما شاء الله، واش هاد l'énergie positive عندها؟ والله يا اختي ما كنكذب عليك ولا كنزيد عليك ولا كنقص، حنا انا لا اطبل لاحد وكنعرف عارف اش كنقول. قسما بالله اختي كنقولها ونعاود، انا كنهضر معاك وانا في الطوموبيل دابا. هي قالت بغيت كاع عرفت الناس ربي اللي وصلني ما معاها وصلنيش. جات الصراحة مثقفين وواصلين، bien sûr bien sûr. واش انا انت حيت انت عطيتي واحد l'image ديال les Marocains، بنات بلادنا الحرار، بنات بلادنا اللي عندهم نفس على الاقل على بنات المغرب باش ما يضيعوش، ما يمشيوش خويا، ضحايا إلا ضحايا ما كانتش هذه محكمة هي الاسره. المؤثرة، شكون بغيتي بنات اللي يكون؟ ما عارفينش قوانين ديالهم راه كتجيهم بجديد، كما كان قال لي اخ ياسين، ورقة والسيلو قيد وغتخرج. الا ما كانتش هذه مؤثره، شكون بغيتي يكون؟ هذوك اللي مشاو لاسيا كما كيفرقوش حتى ما بين are you ريري ولا ريري. Ça va pas. Come on, wake up guys. Forks. Keep the best and fire the rest. What is the mother? You know, the end of story. There is two options to gain money. Either you هما عزيز عليهم غير You have to use your mind. هما يطبلوا لشي واحد ما لا ما يستاهل. عقلوا على هذه الكلمة هذا خاي الحجوجي. عندك ثلاثة الحوايج باش دير الفلوس: using your mind, using your muscles or using the one between. وكل شيء راه using the one between. والله الا والأخبار هادي في راسكم دابا. عطاوك فيها. قال لك اصلا الاولاد الا بقاو مع باهم عادي، مالها كانت كتولدهم بوحدهم، اللي عنده الفلوس اذا الاولاد يبقاو عنده. لا لا، ماشي اللي عنده الفلوس منير، انا لا اتفق مع هذه العقليه. انا كنقول الفلوس خاص الام يكونوا عندها، الا كان الراجل لاباس عليه الا لاباس عليه يصرف على ولادو، ما كاينش يتهرب منه. درني واحد الهاشتاغ عجبني: عاش الفقراء، عاش الفقراء، وكلنا فقراء وحنموتوا فقراء، لكن عاش الاغنياء في عقولهم، عاش الاغنياء في عقولهم عباد الله. لا بلاتي الحجوجي. ولاو كيتقرصوا، كيقول لك حنايا ماشي مع الفقراء. واش ايفون 17 هو اللي غيغنيني؟ سكينه، واش قريتي انت في المدرسة العموميه، ياك؟ Bien sûr. حجوجي اخويا، قريتي في المدرسة العموميه؟ Sûr. بين حتى هو راه قرا واحد الوقيته في الاول primaire ديالو في المدرسة العموميه. راه حنا كنا ال produit نتاع المدرسة العمومية من التالي، صافي، من التالي. وراه غير كنشد في هذوك اللي فقراء عقليين فاش كنقول لهم وليت غنية بالايفون 17. واش الايفون 17 انا كنضرب؟ وركزوا على عقليا، ركزوا عفاكم على عقليا يا ربعة الخيل اللي كتقطعوا المقاطع كيف ما بغيتو، راه هادو اللي تيعصبوني اصلا دمهم. براسي غنيه، قطعت الواد ونشفوا رجليا، راه الناس تقرصوا. هادو لا، هادو اللي تيقطعوا المقاطع وباش يبانوا انهم مع الشعب وقطعوا المقاطع comme il le faut de A à Z، ولا تبعوا ال live واستافدوا، ما تبقاوش تعصبوا فينا. بال copyright الا بداو كيحرفوا الهضرة ديالي، والله القسم. سكينه، انا لا بغيت ندير ال live نجيب المشاهدات ولا لا؟ تجيب. شنو غنقدم في المحتوى؟ يلا بقى غير نخور على المغاربه، شنو نبقى نقول لهم؟ هادشي الا بغينا نديرو كنا درنا شحال هادي. دابا نتوما عاد دخلتكم فلوس الادسنس واليوتيوب وداك الشيء، شوفوا. دابا الفلوس هادي مدخله فلوس الادسنس على ظهري. لا، عرفتي الفلوس فوقاش دخلت عندهم؟ ديالي وجاية كتسبني وجاية باغية دير اليد مع واحد خونا اللي قال لهم هاد السيدة هادي puisque عندها saisie راه حقه، ما حقه راه شفرات الدوله. هذاك الاول اللي كان، داك الاخر اللي قال لك الدوله، هذيك مغالطة كبيره. بقاو كيشوفوا فيك انت بحال راكي مشفرة الدولة ديالو ايداتو. وكيقولوا عليك انت كدوزي الصفقات العموميه. واش شحال المغالطات دوزوا عليك؟ شحال المغالطات. ايوا شنو خصك تحددي اختي الصوره؟ عندنا حجه، سير حطها عليا في المحكمه. مدام. نوضح هذه النقطة ياسين خويا الغزال. شكايات. خويا ياسين، نوضح هذه النقطه، اسمح لي قاطعتك. في السوشيال ميديا يا تخرج السبع يا تخرج الطبع. بالنسبة لسكينه وهذه القراية فاش كتنفع، كتعرف اش كتخرج من فمك واش كتوصل. هنايا راه كنقولوا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ سالات الهضرة وطلعت الكتبه. Exact. راه لا فرق. لا فرق بين بين غني وفقير الا في العقل يا حبيبي. فهموا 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 ال concept فين غادي. وانا فرحان الحاجة وحده، كنشوف التعاليق الايجابية اللي vraiment تايدوا الاخت سكينه، و vraiment فرحت، والله ما نكذب عليكم، فرحت بالمستوى ديال العقول الراقية اللي ولاو في هذا البث، وحتى الناس اللي مثلا اللي تعرفت عليهم انا من ال live ديال سكينه. راني بلوكيت شي كلهم عقول راقيه. بلوكيت شي 100 واحد وافتخر، الله اكبر. صافي، هذوك اللي كيحسوا براسهم تخرصوا حيت قلت لهم انا غنية عندي 2017 ايفون 17، ما عندي ما ندير بكم في حياتي، صافي. لا لا. عباد الله، سكينة ما دايرهش ولا رسميه، سكينة دايرة غير live عادي ومطلعه 2100. مقاطعتها، اسمع اسمع. لا. الحل هو خير الحجوجي، سكينة ديما كيعصبوني انا في التعاليق، ياسين تزعط. سير اخويا غير الانستغرام. خويا خويا، سير قاطع خالتك، قاطع عمتك اللي عندها مشاكل. سير بابا، سير ولا سيري يا بنتي. راه بنادم انا مرض. بغيت نشد live دابا ونحلو في ال compte الاخر، حيت خصني ندير deuxième jour نكملو تما، عندي واحد. ديري لنا عفا اختي. طلعي guest بعدا، ياخذ les abonnés ديالو، طلعيه كامل بعدا وعاد نهبطو. وطلعي guest، طلعي لي عافاك ال guest عافاك، يدخلوا les amis كاملين. يونس. يدخلوا العقول الراقيه، يتابوناو فيه هذوك. يونس. الناس اللي تيتابوناو في هذاك ال compte، c'est des gens، الناس اللي filtrés. تبارك الله. يونس اخويا. طلعي، نعم. يونس. خويا. انا غادي نهبط شي شوية parce que je suis fatigué، وانت ملي تخليك مع سكينة في الليل، متسالي سكينة ال live ديالها، حلنا ال fan service، كتعرف بحال البارح الا جات على خاطرك. ماشي مشكل، ماشي، والله انا باقي على برا، قسما بالله انا خليت دخل بحال البارح، بحال داك ال live ديال البارح. ماشي مشكل. انا دابا حليت ال live ديالي، ميرسي اسوما، حليت ال live ديالي par hasard ولقيت شي وحده دابا عاوتاني كيديروا عليا داك ال reaction بالي. خليهم خليهم خليهم، وسمحوا لي. شوفي، غنوا حتى الصباح، غنوا حتى الصباح، شوفي شوفي، غنوا يا من سهرني حتى الغدا في الصباح، ما فايقينش اليوم. السلام عليكم. يلا. عندنا 2100 واحد، 2 ديال الصباح هذه، ça fait plaisir، الله يجعل البركه. سكينة اختي، devant هاد ال public هادي، سمحي لي، بعد الخطرات ملي كندخل live راه ماشي كنحتكر لك ال live ديالك، كنهضر غير بحرقه. انا غنزل، ولا كنتي هنايا احتاجيني عيطي ليا الا كنت في l'état ديالي normal، وشكرا. تبارك الله عليك. انا دخل ال compte ديالي، تابونا عندي في ال compte ديالي باش غنعيط لك في ال compte الاخر. Aucun niveau, aucune expérience pour pouvoir tenir un. Les amis اللي باقي ما تابوناوش مع هاد ال compte، deuxième compte ديال سكينه، وما غاديش توقف سكينة بهاد le compte ولا deux ولا trois. انا بالنسبة لي حتى خمسة كونطات نعطيهم لاختي، ودائما كنشجع المحتوى الهادف، وانا مع اختي ان شاء الله تكون toujours toujours au top في السوشيال ميديا. انا كان ديكلاري ليكم، بغيتو compte 100 كنعطي لاختي، بغيتو 60 كنعطي لاختي. حنا ما on cherche pas les followers، حنا كنعطيو les followers. غير احتياطي au cas où ضربوا ليا في هذا، كنلقاو علاش كنلقاو فين تنتواصلوا، صافي، لان عندي بزاف ديال الحساد وبزاف الحاقدين. واش هادي دابا؟ وسكينه، طلعي غير بصويرتك وسميتك، طلعت الكتبه. السلام عليكم. لا، حيت شحال من واحد دار تصويرتي وسميتي، دار كونطات في سميتي، هذا باش يعرفوا ال compte الحقيقي. راه شوفي، كاينين بنات عجبوني تبارك الله، شوف شوفها باش تفهموا، حتى les filles ديال البنات اللي تيقطعوا المقاطع ديال سكينة وتيحطوهم les pages ديالهم، طلعوها باش تفهموا بان ال concept راه ناجح عباد الله، غير باش تحطوها في راسكم. ال concept ديالي سالينا. اللي كنقولوا كيبداو يدوروها في راسهم، يدوروها في، كيقولوا والله الا عندها الحق، بقى كندوز عليهم. سالينا. الدريات والله العظيم لا كونتات صغار وتبارك الله طلعوا لهم facilement المقاطع 100 K، 200 K، je suis très content. هنايا انتصار كبير للمحتوى الهادف عباد الله. يا ربعة بني كوليخ اللي ما تيفهموش، اللي بغى يشجع المحتوى الغير الاصلي والمحتوى ديال الويل، سير اخويا تبع المناعم وتبع الزبال. قالت لك بركة متبوزيق وانا مبلوكيها، كنت كنتبوزق كاع ما نجي نهضر معاك. كنتبوزقوا اختي كنتبوزقوا، ولكن اللي تيعرفونا راه عارفين الاصل ديالنا والمعدن ديالنا. حنا باغيين الخير لهاد السيدة والعقول الراقية اللي معاها في هاد البيت. حنا on cherche pas de midi à 14 في هاد ال live، حنا كنشجعوا المحتوى اللي غادي يوصل للعقول الراقية كما كنقول، ماشي الفقراء في عقلهم. راه هادشي اللي كتركز عليه دنيا، يا ريت يا ريت تركز تفهموا سكينة في كدوي عباد الله، يا ريت يا ريت. ثم قال لك نهار اللي غيوليو الرجال كيشدوا حتى هما الولاد غيعرفوا المعاناة ديال المراة اللي كتشد الولاد واش تخدم ولا تربي. برافو برافو، جيتيها في التمام. شي مرة حتى هي تحزق لك فلوس كاملين وتفهم. يلا لقى ال compte ديال سكينة الثاني وفعل فيه الجرس، وال compte الكبير تا هو فعلوا فيه الجرس. اخوتي الا ما عرفتوش كيفاش، كتورك على السمية كتلقى واحد الجرس الوسط لتحت، ورك عليه ودير tout باش يبدا يطلع لك ال live ديال السكينة هو الاول، لا في compte كبير لا في compte صغير. راه البارح غير حلات غير ال compte تبارك الله الثاني الاحتياطي 250 personnes ولا 300 personnes facilement. هنا شنو تيبروفي لنا؟ تيبروف لنا كيف الاسم ديالها كافي ولا الصورة ديالها كافيه. باش تجي انا واحد خيتي. تحية خويا هشام ملولي، مرحبا بك اخويا العزيز. باش تجي انا واحد السيدة في سميتو في يوتيوب حاسداني، شي انا القناة ديالي في يوتيوب شحال ضربات، اللي ماشي تا ديالي، في سميت شي حتى اخر، ضربات 5 المليون المشاهده. عرفتي شحال ال AdSense تما؟ Parmi حتى les anciens ديال السوشيال ميديا اللي منهم خويا هشام اللولي كنحترمو ونعزو، عطى واحد le conseil لختي سكينه، وانا je le remercie beaucoup من هذا المنبر هذا. قال لها ما تبقايش تطلعي مع من ولا. وانا كانت هذه اول conseil قلتها لسكينه، وتبارك الله على سكينه، كتشاهد على ال live ديالها كل نهار، تبارك الله ما شاء الله، دائما راقية ودائما ناجحة في اللايفات ديالها، وتا هاد الناس بغاو لها الخير. ولا كنقول لكم، فاش تدخل عند هشام راه تيسبك، يعايرك، ولكن تيعطيك القاصح. هاد الناس اللي تفرقعوا في السوشيال ميديا وتسبوا وتعايروا، ما خلاهم حتى شي واحد، ولكن نجحوا بالارقام باش ما بغيتي، d'accord؟ Alors هنايا كلنا في التغيير اخوتي. بارك علينا من امي نعيمه وبارك علينا من بوزبال، عيينا، صافي صافي، جا le moment pour le changement. الله يكبر بكم، انا نطلب منكم le deuxième compte ديال سكينه، ديروا لي abonner وديروا فيه تفعيل الجرس، كيف ما ديروا تفعيل الجرس في ال deuxième premier compte ديال جاوبات. سكينه. السيدة متبعاني، قالت لك c'était une stratégie، elle a réussi. Bien sûr c'était une stratégie، انا tous mes bien guests. sûr، bien sûr. التصويره ديال سكينة كتلقى لتحت البلاصة ديال abonner، وكتلقى الوسط واحد الجرس، ورك عليه ودير فيه tout، d'accord؟ غيبدا يطلع لك ال live ديال سكينه الاول، الثاني. فعلوا جرس عندها باش يبداو يطلعوا لكم les lives بجوج. الله يكبر بكم. كيفاش نجحوا بقلة النفس؟ واحد كاتب لك نجحوا بقلة النفس. اخويا قلة النفس، دير الاكسجين اخويا، راه سير clinique الرازي ولا شي clinique قريب ودير الاكسجين اخويا، راه غادي تنفس مزيان وترتاح. نصيحة من وزارة الصحه. ما تبقاش constipé، parce que je crois que tu es constipé ومعقد من الشخصيات اللي كندوز معاهم. وانا اي شخصية دزت معاها ربحت. واحد قال لي انت غير عنيبه. سكينة اخت عزيزه عليا، اختي الصغيره، ونوقف معاها jusqu'à la mort. مزيانه هادي، يلا ديها معاك قولكم. عرفتي وصلنا ل 131 الف مشاهده يونس. وهذا من الحمد لله، هذا نجاح الحمد لله. 100,000 راه stade d'honneur، عرفتي stade d'honneur فاش يعمر بين الرجل والوداد يعمر 100,000. انا وتجيني انا دابا ديك اختنا في الله في يوتيوب تقول لك انا كنحتقر الشعب المغربي، انا كن مال انت وهي اللي هذيك لا جمعات غير 1000، لا جمعات غير 1000 في لا، ال live. يدوروا بها المحامون د اخ النوش اللي عاودت هزات الراس. انا داكشي اللي وهذيك لا كنتمرر جمعات غير عليه 1000 في ولا ال live، 100,000 سكينة راه stade d'honneur فاش يعمر، فاش كتلعب الرجاء والوداد تيعمر 100,000، راه جمهور ديال الرجاء والوداد لازم. راه tout à l'heure قبل ما تطلع راه كان عندي 10,000 واحد ملي كنت كندوي الفقراء الاغنياء، parce que انا je sais شنو هما les sujets sensibles اللي خصني نذاكر فيهم، اللي الناس ils évitent en général. قال لك سميتي انا الوليد، لا سميتي سكينة بن جلون، بنت بن جلون ولا؟ السلام وعليكم السلام. سمعتي هاد واحد بوحزاق كاتب لي سميتك امل وليد. سير اخويا taper numéro de la carte ديالها، راه جاو خدوا la carte ديالها وطاباو سميه ولقاوها effectivement. لقاوني بنت بن جلون، اييه. هذاك مسكين غلط في الشخص، تحابلو تغلط ليه مع شي وحده سميتها اسماء وليد، راه ماشي انا. انا كنقول اللي بغى يسب شي حد ولا بغى يعاير يدخل لبلادنا السعيدة الجميله، الحمد لله اللي حنا فيها في السلم وسلام. دخل اخويا سب وعاير في المغرب ووجد راسك المساطير. موجد راسي خويا، معايا المحامون، ما تخافش. صعيبة هي تخرج على برا وتبدا تدوي، راه هذه هي الخايبة. اجي خويا المغرب ودوي كيف ما حبيتي وورينا الكوك ما حلاها هذيك الساعة. الحمد لله، الحمد لله والشكر لله. نحتاجوش حنايا، حنا ولاد العرب. انا ويؤكل الكتف. هذيك اللي قالت لهم حنايا ولد درب السلطان كنزادوا الحما وخرقه، عرفتي هذيك دارت السيدة دارت ال buzz، عجباتني. برنا مع ولاد درب السلطان، وتحية لولاد كاز وتحية للمغاربة كاملين، والحمد لله الشعبوي اللهم لك الحمد. ودائما وابدا نشجع المحتوى الهادف. اللي مريض في عقله ما قاريش يمشي يقرا ويوعى، اللي مكلخ يمشي اليوتيوب يطابي بوي نعيمه ويبقى يقول ايوا حميد خذك مصيصه من هذا اللوجي هذا باش تبقى بلاصتك، تبقى في بلاصتك، تبقى محدود. سمعتي هادي ديها معاك. فرعاتهم وين نعيمه فرعاتهم غير بالادسنس، هاي دارت لاباس وما بقاو بوحزيق. تحية لمي نعيمه وفلوس ما قادينكش، انا ما قادينيش. لا ما من البارة، تحياتي. لا راه مي نعيمه ما قادانيش، ما قادانيش، انا بحالك. ولاد العروق. حتى بارطاجيو ما خرجتهاش مقاده، بارطاجيو جات من با، هي بقات كتفكر باها وضربت عليكم الاكسنس، وتا بانو حزيق يا بانو كوليخ كتمشي بارطاجي. بارطاجيو. بارطاجي المحتوى الغير الهادف يا المكلخ. او are you ready؟ يلا بقاو طلعوا، يلا. هذيك. بقاو طلعوا التافهين، مزيان طلعوا التافهين. الا كنت انا تافهة مزيان تا كلشي يكون تافه، حنا ما حنا. تستاهلوا معايا هما هذوك المؤثرات ديال الله يحسن العوان، هذوك اللي منفوخين بسلعه ديال النفخ، هنا زيد لهي، نقص تما، زيد تما، هذوك هما اللي تيساليو معايا. سكينة بن جلوك راه بن جلون راه طالعه معاكم واقعية ضاحكة ناشطه، تقد دير ماكياج تقد ما ديروش، التاثير ديالها ماشي في الجمال ديالها، التاثير ديالها في الكلام اللي كتخرج من فمها. عباد الله ومساخيط الشعب والصقعين، شوفوا واش كتخرج من راسها صقعين الايام. كاع ما شفتو كاع. وصقعين الايام. Merci coach. نعم سناء، الله يكبر بك. فوق راسي، الله يكبر بك اختي سناء. انا غندوز ال live الاخر، طعنوني قبيلاتي داو لي الممتلكات ديالي، قصتوني. داونا 500 coins سناء اختي قبيله، وانا جالس مع الناس ما بقيتش كيخرج لهم. والحجوجي كيبيع الذهب و diamant. شكرا شكرا لك ملكه سوسو و coach فايزه، معايا من depuis le début de tous mes lives، الناس اللي مسانديني المعقول. واقول لهذوك المؤثرين ديال الله يحسن العوان يطلعوا يديروا حتى live فيه 30 دقيقه، واش يقدروا الناس يجلبوا المشاهدات؟ ها انتم سمعتوا كيقول لك قبيلة واش كتكذب علينا الحجوجي ولا هاد المعقول؟ الناس اللي كنتي معاهم كانوا كيتفرجوا فيا في ال live. عرفتي، شوف سكينه، ها هو الارقام تتكلم، ماشي الارقام ديال العقول غير راقيه، عقول تبارك الله اللي كتحبك وتبقى معاك. الارقام تتكلم، اللهم لك الحمد. وفاش كتشوف بنادم كسر عليك الغيط، عارف راسك غادي في المسار الصحيح. طلعت الكتبه، سدات مدام، سالينا. السعايه نبلوكيو. محتوى الراقي. هاد صحاب السعايه bloque bloque bloque، راه ما بقاش السعايه. قول لهم راه تحبسات السعايه في تيك توك باش يسمع قبل ما نبلوكيه. السعايه خويا، كون مريقل وطلع السعايه، يلا ورينا خويا الاجتهاد ديالك. كون سبع. ياك انت كتعرف طلع خويا السعى، بغينا نشوفوا كيفاش كتسعى، ورينا واش عندك ما تقول باش تسعى، يلا ورينا، طلع طلع خويا بان الشمس، تلقى وجهك مربع. السعايه هي حرفه، واش عرفت؟ تلقى وجهك مربع، حتى كلمة ما تبقاش تخرج، vocabulaire ما تخرجوش مقاد، وتقول لك السعى. طلع، لا سميت امك راجل، طلع سعى، يلا ورينا، اجي وسعى، الله يعطينا باش وجهك. قالتنا باش ديري محتوى نقي ويطلع ال live خصك تكوني واعره، وقلال جدا هاد القنوات تماما، راه ما كاينش انا اللي كينافسني في ال segment ديالي في المغرب، الحمد لله. oh thank you الملكة سوسو، طلعنا في ال classement grâce الملكة سوسو. Thank you, thank you, thank you, my dear. Oh, thank you, thank you, thank you so much. كسناء من الاصدقاء المقربين ديالي، وعجبهم المحتوى ديال سناء وتامنوا بالمحتوى ديال سناء، وتا هما باغيين التغيير. On est bien d'accord عباد الله، كاينين الناس اللي تيحبوا السكينة عباد الله، هادو راه قارين وواعيين وواصلين عباد الله، وال niveau ديالهم طالع وهارب. خاصك تفهموا الفرق عباد الله، هادو راه تيدعموا الدعم المعنوي ماشي الدعم ديال المادة عباد الله. خاصكم تغيروا غيروا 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 الفرق عباد الله، ماشي غير جا cadeau راه كتلصق على الهدايا. Non مكلخين، لا لا لا، الناس كتقلب على التغيير عباد الله، وكتقلب على le bien ديال le peuple marocain، لان le peuple marocain مشى مع Le peuple marocain نعلمو غير كيفاش يكتب شكايه. واحد صر عليه في commentaire، انتم شفتوني كيفاش رديتها، كتبت ليها داك الشيء، ما خليتهاش فين تزيد معايا في الخاص. شفتوني كيفاش جاوبتها، هي بدات الاستفزاز وانتيا ما كتقبليش النقد. شنو النقد اختي؟ شنو تنقديني؟ تكوني انتيا فايتاني في القراية اذا جيت تنتقدي، وقاريه اكثر مني الفصول والقوانين، واش تنتقدي داكشي اللي هضرت فيه انا، ماشي تخرجي المقاطع من باش فما صقعين ليا ما نوضح لهم واحد النقطه. مثلا الصديقة ديالي ملكه سناء اختي، ماشي amie، هذه عام ويا خاوية تيك توك، راه جات غير نغزات صباعها يومين ضربات ال level 37. سير حسبوا شحال من مليون خاسرة فيه. لا جات كدعم هذا ال live هذا، عرفات شي كدعم وكتحط رزقها. باغا هاد le live يطلع باش تشوفوه ناس اخرين. السيدة عايشه بلجيكا. ما شاء الله. وبغات le changement لبلادها، وجديه قحه وحره شدات تصرفقك à gauche à droite. انا لا اصفق هذه حيت اختي كنهضر عليها، وانا je mets en valeur العقول الراقيه، عباد الله. وكفانا امي نعيمه نقولها اللي ونعاودها. سكينة، أنت هدفك من تجربتك هو تقاسم الثروة المشتركة المكتسبة خلال الزواج، حيث كنقول أنا الهدف ديالي فلوسنا، داك الفلوس اللي تداروا في الزواج ماشي قبل الزواج. إلا عنده شي ورث، عنده شي ملايق قبل الزواج، يخليهم ديالو. اللي في الفترة ديالي اللي كان عايش معايا تماما هو اقتسام الأموال المكتسبة بطريقة عادلة. وانا نقول لك الطلاق جريمه. للوعي لا للتكليخ. واحد commentaire عجبني يا سكينه: نعم للوعي، لا للتكليخ. Bravo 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 اختي اللي كتبت هذا التعليق هذا، برافو عليك اختي. برافو. كنا مناسبة التعليق هذه خصها épingler وه. حدا كتبت لي الفقيرة شخصيا. الفقيرة شخصيا الحمد لله، ولكن غنية عقليا، وغندير الفلوس وتبقاي انت فقيرة دائما عقليا وماديا. هذا هو المشكل دابا اللي عندك، حيت الفقر ماشي عيب، العيب هو انك تبقاي فيه. والمراة كتهاجم للاسف. سالي هذه راه امراة غادي بألف وحده راجل. قالت لك فيما تحل live كتلقانا كنتعايروا والعفو. اختي ما تعايرنا ما حتى شي حاجه، بالعكس كنوريهم الناس كيهاجموا كيفاش كنجاوبوا عليهم. انا غنبلوكيك سميه باش ما تبقايش تطلعي عندي ال live. Voilà، تحبكم انا غنحمق راسي مع هادو اللي كيديروا التعاليق. Bloque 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 bloque. Live طالع بكم ولا بلا بكم؟ اليوم 137 الف مشاهده. غاد نديها انا في هاد الفقراء عقليا اللي تيكومونتيو. الفقر وفقر العقول تماما. كتقطعوا المقاطع، سطروا عليها مزيان الله يرضي عليكم، ما تبقاوش بغاو ديروها ال buzz بوالو. سطروا على الفقراء عقليا الله يرضي عليكم. راه كتهضر بفمها، راه ماشي ال AI يا خوتي ولا الذكاء الاصطناعي، راه كتهضر بفمها. زوين. فقراء ما كاينش عقليا. وعي مع الاسف، وسكينة تقوم بتغيير العقليات بطريقة لبقه وجميله. شكرا جزيلا على الشهاده سكينه. العقل السليم في الجسم السليم، ما شاء الله. انا كنجي في les vacances كنكرههم. Oui. عندي الصوت ديال الفنان حاجب، كنا قلت لك بالزمر عباد الله بالزمر، ولكن ما عنديش الصوت ديال الفنان حاجب. وتحياتي ليه من هذا المنبر، راه مدعو تا هو يجي ال live ديالنا. نبلوكيه، حنا بلوكيناك اخويا، ما كنت تكون على خاطرك. Donc صافي يونس، نشد هنايا ونطلع في الاخر، c'est bon. جرس في ال compte الثاني ديال سكينه، لا يقلب عليها في compte كبير، غادي نكونوا في compte صغير دابا. دابا غندير واحد شوية تحل به live، كلشي شي هاجم عليها. دابا سمعوا بن جلون الحجوجي قال لك لا، وبن شقرون قال لك العنصرية وبامتياز. واخويا الانتماء القبلي اش غادي دير؟ C'est bon. الحساب الثاني كلشي يدير abonner. عليكم قالت شو سميت الحساب الثاني، وصافي انا حاطه لكم هاد سكينة بن جلون. ها هو طالع فوق راسي، راه هو سكينه، تابوناو معاه وفعلوا فيه الجرس. دخلوا عندي دابا غنكمل فيه باش ناكتيفيه. خصو يتاكتيفا ليا داك ال compte باش الا طيروا لي هذا صحاب الحال، حيت دابا شفتو عندي الاعداء بزاف يطيروه، لقاوه حساب احتياطي. سمعتي واحد شنو كاتب؟ خالد عزوزي bac plus bac. قراش ما قريتو، ما بغيتش نقراه، ما بغيتش نقراه. بليد bloqué. هذاك راه كابر مع الشيخات، ما نجاوبوش، شنو تجاوب فيه؟ موليناكس اخويا، طلع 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 معايا الا كنتي هنايا. موليناكس طلع، راه قهرونا بوحزيق والله القسم. عرفتي شنو دابا؟ قطعوا المقاطع، انت سميتهم بوحزيق، انا سميتهم فقراء عقليا. ناضوا لينا دابا اللي مرضونا. موليناكس راه معايا في ال live. واش نشد هنا ونطلعوا في ال live الاخر؟ الا كان موليناكس هنا طلعيه، الا ما كانش يتابوناو كاملين هنا في هاد le compte باش تحلية يطلعوا يلقاو ال live، راه تيبقاو تيقلبوا عليه ما تيلقاوش. يلا يلا، تبعوني ال compte الاخر الاخوان، يلا. Alors كلشي فعل.